وما الآفاق المستقبلية للمسألة الكردية في ظل الأوضاع المتقلبة في منطقة الشرق الأوسط؟ الديناميات الجديدة للمسألة الكردية وآفاقها المستقبلية. ندوة موسعة ما بتاخذ بها هاند شولدر الكاميرا شيل اياها خليها على الكتف زي ما المذيع يتحرك ما تدري هسه مو في الجروب الفكره استاذ هاي بيوقفني وبيتكلم اوكي الحقه بالكاميرا بعدين بالعقد اوكي انا اعطيك كل الاوبشن تقعد هني خلاص شو قصدي بس قبل لا تبلش دقيقه خلينا نسمع الماستر التعليم ما بيقدم قاعد خلص قاعد استاذ احمد ما يبي المسألة الكردية. وهل المسارات الكردية متشابهة أم أنها تختلف بحسب البلدان التي يقيم فيها الأكراد؟ وما حجم نفوذها أم أنها تختلف بحسب البلدان التي وتأثير في منطقة الشرق الأوسط؟ الموسعة يعقدها مركز الجزيرة للدراسات يومي السبت والأحد 25 و26 من نوفمبر تشرين الثاني في الدوحة على الجزيرة مباشر. ما هي الديناميات الجديدة للمسألة الكردية؟ وهل المسارات الكردية متشابهة أم أنها تختلف بحسب البلدان التي وما وتأثيراتهم في المسألة الكردية؟ وهل يؤثر الصعود المتنامي للحركات الانفصالية حول العالم على الحراك الكردي؟ وما الآفاق المستقبلية للمسألة الكردية في ظل الأوضاع المتقلبة في منطقة الشرق الأوسط؟ الديناميات الجديدة للمسألة الكردية وآفاقها المستقبلية. ندوة موسعة يعقدها مركز الجزيرة للدراسات يومي السبت والأحد 25 و26 من نوفمبر. ما هي الديناميات الجديدة للمسألة الكردية؟ أم أنها تختلف بحسب البلدان الكردية وآفاقها المستقبلية. ندوة موسعة يعقدها مركز الجزيرة للدراسات الكردية. وهل المسارات الكردية متشابهة أم أنها تختلف بحسب البلدان التي يقيم فيها الأكراد؟ وما حجم نفوذ اللاعبين الإقليميين والدوليين وتأثيراتهم في المسألة الكردية؟ وهل يؤثر الصعود المتنامي للحركات الانفصالية حول العالم على الحراك الكردي؟ وما الآفاق المستقبلية للمسألة الكردية في ظل الأوضاع المتقلبة في منطقة الشرق الأوسط؟ الديناميات الجديدة للمسألة الكردية وآفاقها المستقبلية. ندوة موسعة يعقدها مركز الجزيرة للدراسات يومي السبت والأحد 25 و26 من نوفمبر تشرين الثاني في الدوحة على الجزيرة مباشر. ما هي الديناميات الجديدة للمسألة الكردية؟ وهل المسارات الكردية متشابهة أم أنها تختلف بحسب البلدان التي يقيم فيها الأكراد؟ وما حجم نفوذ اللاعبين الإقليميين والدوليين وتأثيراتهم في المسألة الكردية؟ وهل يؤثر الصعود المتنامي للحركات الانفصالية حول العالم على الحراك الكردي؟
وما الآفاق المستقبلية للمسألة الكردية في ظل الأوضاع المتقلبة في منطقة الشرق الأوسط؟ الديناميات الجديدة للمسألة الكردية وآفاقها المستقبلية، ندوة موسعة يعقدها مركز الجزيرة للدراسات يومي السبت والأحد 25 و26 من نوفمبر تشرين الثاني في الدوحة على الجزيرة مباشر. ما هي الديناميات الجديدة للمسألة الكردية؟ وهل المسارات الكردية متشابهة أم أنها تختلف بحسب البلدان التي يقيم فيها الأكراد؟ وما حجم نفوذ اللاعبين الإقليميين والدوليين وتأثيراتهم في المسألة الكردية؟ وهل يؤثر الصعود المتنامي للحركات الانفصالية حول العالم على الحراك الكردي؟ وما الآفاق المستقبلية للمسألة الكردية في ظل الأوضاع المتقلبة في منطقة الشرق الأوسط؟ الديناميات الجديدة للمسألة الكردية وآفاقها المستقبلية، ندوة موسعة يعقدها مركز الجزيرة للدراسات يومي السبت والأحد 25 و26. صباح الخير وأسعد الله صباحكم جميعا. Good morning, everybody. We welcome you in the second day of our seminar. And in this session of the second day, which is the last day of our separatist movements around the world on the Kurdish struggle. As a short introduction, still hearing the promo, two sounds. This big explosion in identity is not something limited to the Kurds in the region. There are other countries, in fact, that are suffering model of what we can call the model for liberal democracy. In time of that in Iraq, Kurdistan. Italy also was who are a model of liberal democracy, had suffered from this crisis of what's the post-surrounded topic reflects two things: that this model is going through a crisis and a failure, or let's say some illnesses that have led at the end of the day to this situation. On the other side of the Arab world and Islamic world, this failure is even more flagrant, clearer, this of the crisis of nationalism, who about the impact of the recent rise of separatist movements around the world and its effects on Kurdish. The speakers are Ranj Ala Ad-Din, who is a Kurdish expert at Brookings Waha Center, and Haider Saeed, who is a researcher at the Arab Center for Research and Policy Studies, and Ilu Grang, who is coordinator at Meditation Support Unit in IGAD. The last speaker will be speaking in Kurdish language, in Turkish language, accompanied by the second part of the session. We will open the discussion for the and we begin with the first paper on first speaker, who is Ranj Ala Ad-Din, who is, as I said, a Kurdish expert at Brookings, and I give him 12 minutes to present his research paper. Indeed, the international community, and I'll come to that, to the reasons why it's a critical topic. Much of the issues we've discussed since yesterday are very familiar in places like the United Kingdom, in Spain, in other Western countries as well, because about centered around socioeconomics, around identity. We are talking about problems that have arisen in places like the UK, in Spain, with Brexit, with the UK's decision to depart from the European Union, with Catalonia's decision to hold the referendum. We're talking about challenges between
far movements. And as somebody who's been studying the Middle East and the Arab and Islamic world for a while, it is somewhat refreshing, or it makes a nice change to be discussing how Europeans are tearing each other apart rather than just people in the Arab world. In the UK, when the debate over Brexit was happening, and even today, it's been described as a civil war without guns. Such is the level of animosity, the lack of a constructive debate even in places like the UK, in Spain. I was in a bill for the referendum, and then I went back to the UK looking at how Spanish state police forces were attacking Catalan voters at the polling station. And I thought to myself, it's in respect of good governance. And this doesn't really relate simply only to the Kurdish issue, but rather even the relationship between the state, tribes, different centers of power, over resources, over the location of the state's authority. If Iraq has or had a credible power-sharing arrangement, a relationship of interdependency, then ultimately I believe we would be having a different conversation in relation to the Kurds, in relation to the Kurdish referendum. We had 10 years or 15 years worth of experience with democracy, whereas the UK has had 150 years of experience with democracy. And I thought to myself, is this really the standard we set for ourselves, where we have to wait 150 years before we decide to speak the language of peace and coexistence and interdependency, where we extend the hand of the Kurdish-Baghdad, KRG-Baghdad relationship. There is a history of cooperation between much of the actors in Baghdad, for example, with the Kurdish leadership, which stretches back to the 80s, to the 70s, to the 90s, of course. But ultimately, there has to be a constructive debate about where authority begins and where it the region itself. But you also have an emergence of powerful sub-state actors. These can be referred to as grassroots actors, localized actors that are challenging centralized authorities in London, in Paris, in Berlin, and so forth. They are mobilizing people very much on the same basis that you have in somewhere like Iraq. Economic grievances, cultural clashes, the divide between those who have and those was the lack of leadership from the region. Again, this was the region's moment to shine and to really show leadership and direction in relation to a problem which wasn't that much of a problem. The KRG didn't declare independence straight away. It was very easy to identify who to speak to. Turkey has been engaging with the KRG for the past 10 to 15 years. The region has often looked towards the West, the United States, for leadership, for direction. Yet this was the chance to step in and fill that void that the US had left, that the international community had left, in terms of mediating tensions between the KRG and Baghdad. Instead, you had Iran, which was pretty much at the indifferent to the Kirkuk offensive, or it was sending a message of submission, of I told you so. And then you had the region at large, which remained largely silent in this. And that goes to the crux of the issue. Until you have some kind of Kurdish independence of the conversation, in much the same way the Arabs in Iraq is decentralization. And there's a similar debate taking place in the UK, for example, where
Scotland could potentially acquire greater powers in the coming period, where there might be greater powers afforded to local councils. The difference, however, between somewhere like the UK and Iraq is, and this itself is an irony, state in order to implement decentralization in a regulated and orderly manner. Otherwise, you end up reinforcing the power imbalances in the country. The same applies. Short time, 2 minutes. The same applies to the region at large. The language, the discourse coming from the region towards the Kurdish issue has been largely one of submission. The Iranian speaker yesterday even suggested the Kurds should go to their Islamic roots and instead focus on defeating Israel. This was the best that a country like Iran, Africa, and other parts of the Middle East as well. So let's push for some ambition, some creativity, and العراق He في عام participated in the 2009 و2014 وتقصي الحقائق observation كذلك team of في the elections in ليبيا. Iraq and in دكتور Libya. سعيد دكتور سعيد أو حيدر سعيد وهو باحث في المركز العربي للدراسات وكذلك رئيس تحرير لمجلة سياسية عربية حاصل على شهادة الدكتوراه وصدر له كتاب سياسة الرمز عن نهاية ثقافة الدولة الوطنية في العراق، وهو عمل باحث زائر في مركز الدراسات الاستراتيجية في الجامعة الأردنية، وأسهم كذلك في تأسيس عدد من مراكز الدراسات في العراق وفي الأردن. دكتور تفضل دقيقة لكي تقدم شكرا. السلام عليكم. شكرا سيدي رئيس الجلسة. وفي البدء أود أن أشكر مركز الجزيرة للدراسات على هذه الدعوة الكريمة. يعني سأحاول أنا أعددت ورقة لأغراض المؤتمر. Especially for this conference under the title The Independence of Kurdistan and the International Order. I think the last referendum held in Kurdistan on 24th of September and following events, it's a very important event in the world's history, and I think it's something very important for political sciences and for international relations. The analysis that talked about the Kurdish referendum and the following events focus on two factors. The state cannot exist without regional support. Baghdad is not any changes on the geographical political map in the region. أقليم كردستان في العراق مع استفتاء كتالونيا في إسبانيا. هذا التزامن والموقف الدولي I want to discuss throughout this available time. إنه موقف القوى الدولية أو النظام الدولي من استفتاء أقليم كردستان يكشف أن النظام الدولي لا يدعم وليس بوارث إعادة رسم الخريطة السياسية في المنطقة. وهو قد وقف تقديري أنه يعني على عكس الهلع السائد في المنطقة من أنه القوى الدولية تخطط أو لديها مشروع لإعادة رسم الخريطة السياسية في المنطقة وتقسيم جديد للمنطقة بعد 100 سنة من التقسيم الذي حدث في الخريطة السياسية التي رسمت في الربع الأول من القرن العشرين. يبدو الدول لا يميل إلى تفتيت الدول. نظام دولي جديد وما عدا ذلك كان الثابت الأساسي في النظام الدولي هو دعم ثبات أو استقرار الدولة الأمة أو الدولة الوستفالية إذا كان هناك إشكال في تعبير الدولة الأمة من خلال النقاش هل كل هذه الدول تعبر عن نيشنز بالمعنى الذي تقدمه الدراسات القومية nationalism studies. الدول يدعم
منذ أواخر الثمانينيات حصلت مجموعة تحولات بنيوية وعميقة في النظام الدولي. الأول هو صعود الحركات الانفصالية القائمة على أساس الهوية الثقافية الإثنية أو الدينية. الأمر الثاني هو ما عرف بين قوسين اسم الخريطة في منطقة والوضع تسبق حتى قيام المملكة العراقية سنة 1921. يعني حركة الشيخ محمود الحفيد بالتاريخ قامت سنة 19 وكانت تطالب بوضع خاص في كردستان. طيب ما أود أن أشير له هنا أنه أزمة الدولة الأمة الناشئة منذ ذلك الوقت لم يجري التعبير عنها بإعادة تشكيل الدول وإعادة رسم الخريطة. في تلك الفترة ساد الحديث عن نهاية السيادة الوستفالية، يعني من يوافق التي سادت إعادة نهاية النظام الوستفالي، إعادة تعريف مفهوم السيادة، والذي الحقيقة النقاش جاري فيه إلى الآن. يعني في بداية هذه السنة في يناير ريتشارد تاز نشر مقالة في فورين أفيرز بعنوان النظام الدولي الإصدار 2، كان يتحدث فيه عن ما يسمى التزامات السيادة. ويعني التحولات التي حدثت في مفهوم السيادة في تقديري هي هناك تحولان أساسيان. أولا أن السيادة مقيدة بالتزامات أو من خلال المبادئ العالمية للحوكمة التي يحددها المجتمع الدولي، أو أنها باتت متقاسمة. بأنه الاتفاقيات التي جرت في الربع الأول من القرن العشرين من سايكس بيكو ولا معاهدة لوزان، وهي الأهم في رسم الخريطة السياسية للمنطقة، وليس سايكس بيكو كما يشيع بين الباحثين العرب، أن هذه الاتفاقات بالحقيقة هي التي تشكل معاهدة وستفاليا للمنطقة. يعني رسم الخريطة السياسية، إلحاق المنطقة بالنظام الدولي القائم على أساس الدولة الأمة والدولة الوستفالية جرى في الربع الأول من القرن العشرين من خلال هذه المعاهدات. في تلك الفترة خاص طبعا لأسباب كثيرة. متعددة الهويات أو متعدد يعني ذات سيادة مركبة. هذا أمر منتهي من نظام متعدد الهويات ما يسمى بالديمقراطية. وهو كذلك يحمل دكتوراه في القانون الدولي للبحار، ولديه كتاب بعنوان النظام القانوني لدول حوض النيل، آثار استقلال جنوب السودان. طبعا جنوب السودان هنا يقدم كحالة ناضجة عندما نتحدث عن الانفصالات. أعتقد أن الكلام الذي سنسمعه سيكون مهم خلال هذه الورقة. لدى السيد
الورقة هذه صورة عامة شاملة لتطور نظام تقرير المصير، وهنيجي نبحث في عجالة الوضع الخاص بجنوب السودان وكيف تم تقرير المصير. كلنا يعرف أن الخلفية التاريخية لحق تقرير المصير يرجع إلى بدايات الثورة الفرنسية والإعلان الأمريكي لحقوق الإنسان فيما بعد، حول مسألة حق كل. إذا وصلنا إلى اليوم الحالي حيث الخلفية التاريخية in light of the regional developments that were referred to by the last speaker about accepting the right of self-determination to put an end to colonialism, which is the decolonization process, or to put an end to foreign occupation at one stage. The present endeavor now is about self-determination, is to find solutions. The experiences of other nations that had the right to self-determination, but they did not put into practice this right. This gives the impression of continuity of the to obtain independence only. No. This is one of the results that one looks for, is that the people calls for independence or to separate from the mother state, as was referred to by other speakers. But in fact, this right into the autonomy inside the state. If we look into how a comprehensive peace agreement that was signed in Nairobi in 2005 between the government of Sudan and the Popular Liberation for the Mountains protocols, which were for the objective of giving the peoples of these two regions the right of the self-determination in a way less than the self-determination that used to be called for the south of Sudan. This is what is called public consensus, which is a consensus of the public, of the peoples of these two regions. The idea is that was that how to develop a framework for an extended or enlarged autonomy. One of the results that were looked for agreement has given a Bay region the right to organize a referendum at the same time of that of the south of Sudan, but it was delayed because the two parties, that's the government of Sudan, did not agree with the government of South Sudan about that. But the people of Abyei themselves decided to do something similar to what the Kurdish people did, let's say a unilateral referendum, and that was to make the referendum could be legal if the referendum itself was legal, but if it was illegal, it will also have some effects. In a hasty way, I will give examples of some referendums for self-determination that are legal. Eritrea in 1993, that led to the creation of a state. Canada, Quebec, and Canada, the people decided to stay within the framework of Canada, and this was a as the parties. States. What are the results or effects of
position on the after the recognition of the mother state of the results of the referendum, and that will lead to the end of violence. The last step that I will refer to is that the referendum was a negotiation agenda. The discussion about referendum should be coming from the agenda of one of the parties, and that is during the negotiations, and then it should be also accepted by the mediation we find that they agreed with the Popular Movement for the Liberation of Sudan in Asmara Conference in 1995 about autodetermination principle. The peace agreement, which was signed in Khartoum in 1997, was also referred to right of self-determination. The south of Sudan, it includes the right of self-determination as one of the demands of the declaration made by the forces that were separated from the popular movement. And then this popular movement developed and organized its first constitution, a demand of the regional development that took place in the East Africa and the African Corn was that Eritrea obtained its discuss express themselves. The third point is and everyone is under influence, and also the Kurdish issue is affected. In the last 15 years, the poverty and unpredictability and racism. We don't see discrimination or racism only in one place, but it's been all used throughout different conflicts. In 10 or 15 years, we think that the number of countries will amount to 400 in the next 10 to 15 years if the trend continues in this direction. In the beginning of the 20th century, we had 20 countries, and nowadays we have
194 countries registered in the United Nations. And President Trump, who was elected recently in the USA, he was the last hope for populists. The international economic system confirms that this number of problems is going to intensify. There is a great deal of mercantilism. In the beginning, Russia and many other countries with different blockades and groups existing in the world. So, you want to leave only Turkey as an independent country in the region. I want to talk deeper about the Kurdish issue and the separatism in Kurdistan. They're not waiting for history to help them, but they're attacking history, and they want to change the course of history. And I think the Kurds are trying to challenge the history, and at the end of the day, the result is a big collapse and big failure. The economy and the military force supports politics and not the opposite. If these movements did not form with an internal dynamic, all this will lead to catastrophe. Therefore, the Kurdish separatism issue if they succeed to solve this issue through arms or weapons, I think they won't reach any result. And at the end of the day, they will a good relation provinces to its expansion project of the Silk Road. For history to give them the chance, and is affecting the stability of the region. And we need to add to that the conflict between Sunnis and Shiis and the Kurds and Israel.
it is imperative that the Kurds keep away from these two problems, the Shia-Sunni conflict and the Israeli problem. Institution for consultancy. He's holding a PhD in numeric sciences from France, and he was spokesman of the Syrian coalition. You have. I'd like first of all to thank Al Jazeera Center for this. I want to start with an observation. There is no real thought about expansion of separatism in Europe, which is the opposite of what's being portrayed through the media, saying that there is a contamination affecting Europe. Yes, there are problems there in Europe. Europe is facing some challenges. We can talk about a wave, but it's actually a small wave compared to what happened with the collapse and disintegration of the Soviet Union, the Balkan states, and the wars conducted there to divide Yugoslavia to smaller states. The second observation I want to make is the role of the EU, the central role of the want to be independent in order not to pay so much this hope for separatism. The second wave came after the financial crisis, after 2008, and we cannot draw a comparison between what's happening in Europe and what's happening in the Middle East. The Italy, which has been conducting a lot of kidnapping acts and terrorist attacks, whether in Spain or in France. Nowadays, ETA is calm and is trying to look its because the Basque province got a great deal of also an important and this affected the other communities, and this led to a kind of disequilibrium within chances to govern the country, and things keep changing. In Belgium today, Belgium is a stable country. The Flamands have their own parliament at the same time. An imaginary province that is calling also for independence. This area has no history actually of independentism. So there is no real independentism or separatism movement in our 18, particularly in April. How much time is left? And we need to overcome the encouraging cultural dealing with
but also with regard to the whole Kurdish issue in general, point of view of responsibility and what hope of the Kurds are going to be rewarded of something. What that is, nobody knows. Now the question is, how do you deal with the ambition? The post will of the والواقع, in fact, even if you think of the absolute sovereignty is something imaginary. Sovereignty of a state and case inside in Europe or this that led to independence. Ahmed Zawiti's question to Elio, the difference between Sudan and Kurdistan. Ahmed says Kurdistan is more qualified than the south of Sudan to be شكرا جزيلا. Thank you very much. As for this question, I would like ما يخص السؤال خليني استعرض بس في عجالة الخلافات عشان نيجي للأهلية. بس في عجالة. في عجالة. خلافات كردستان. First way, review the conflicts or the difference. وجنوب السودان زي ما أنا أشرت في الورقة. في جنوب السودان كان في توافق سياسي في الاستفتاء
في جنوب السودان كان استفتاء دولي ومشهود. هذا لم يكن الحال في كردستان. موافقة الدولة الأم مفقودة في كردستان. موافقة الإقليم والمجتمع الدولي مفقود في كردستان. إذن ماذا يجعل لكردستان أو استقلال جنوب كردستان أهلية أكثر؟ أنت ذكرت سيدي الفاضل عنصرين، عنصر اللغة وعنصر الجغرافيا، وأشرت إلى أن هنالك استفتاءات أخرى تبعت استفتاء جنوب السودان، وهذا غير صحيح. ما هو صحيح ومثبت أن استفتاء جنوب السودان حدث في 2011 في جانوري شهر 1، وبعد 6 أشهر تبعت الاستفتاء أعلن جنوب السودان الاستقلال. أما فيما يخص مسألة اللغة، فهي اللغة كانت موجودة من 2005، هي اللغة الرسمية لجنوب السودان، ولم تكن حاجة يعني حديثة. جنوب السودان يستعمل اللغة الإنجليزية من 1972 كلغة رسمية، وما قبل 72 قننت أيضا اللغة الإنجليزية كلغة جنوب السودان من زمن استقلال السودان. أما الحدود في جنوب السودان فهي معروفة وفقا لاتفاقية السلام، وهي حدود 1/1/1956. إذن لا مسألة فيما يخص مسألة اللغة، ولا مسألة فيما يخص ما هي جغرافية جنوب السودان. أما الحوار القائم في جنوب السودان، هل تسمى الدولة السودان الجديد؟ هل تسمى الدولة بمسمى جنوب السودان؟ فهي مسألة سياسة وتقييم. أنصار الحركة الشعبية كان عندهم مسمى للأراضي التي كانوا يسيطرون عليها أثناء الحرب. هذه الأراضي كانت تسمى بالسودان الجديد، غير أن اتفاقية السلام قننت جنوب السودان كاسم وكمسمى، واستمر الأمر. نقطة أخيرة أريد أن أشير إليها: في كردستان هنالك خدمات أساسية، كهرباء ومية وطرق وهلم جرى. في كردستان الدين موحد فيما يخص العراق بشكل عام، الأغلبية سنة وبقية العراق سنة. الفيدرالية كما أشار السيد السفير في مرحلة سابقة قننت وتوافق عليها شعب جنوب السودان، شعب كردستان في 2005. التنمية نوعا ما متوازنة. إذن ما يجمع كردستان ببقية العراق أكثر مما كان يجمع جنوب السودان ببقية السودان. المعادلة العكسية. أشكرك. سيد سليمان، يوجد سؤال وجه لك كمان من أحمد الزاويتي: لماذا يتم التركيز على استخدام مصطلح انفصالي وانفصالية في التعبير عن القضية الكردية؟ ولماذا يقدم النموذج التركي على أنه النموذج الأنجح في التعامل مع الأكراد مقارنة في سوريا وإيران؟ ربما يكون ذلك صحيح، ولكن مقارنة بشكل عام بدول أخرى ربما يكون ذلك غير صحيح حسب أحمد. تفضل. Ayrılıkçı Kürtler ifadesini sıklıkla şunun için kullandım. أنا استخدمت كلمة الأكراد الانفصاليين لهذا السبب. Şiddete dayalı ve terörle ilişkisi olanları ayırmak için, çünkü Türkiye'deki Kürt toplumunun çok büyük bir bölümünün herhangi bir ayrılık fikri yok. كنت أردت أن أفصل الأكراد الذين يلتجون إلى الشدة وإلى الإرهاب، والأكراد هم الأغلبية الذين لا يلتجون إلى هذا. Belli ölçülerde bu diğer ülkeler için de geçerli: Irak, Suriye ve İran. وهذا طبعا يمكن أن يشمل بعض الدول العراق سوريا وإيران. Adalet ve Kalkınma Partisi 15 yıldır iktidarda. Fakat bu bir hükümet ve devlet bakış açısı, sadece iktidar partisine indirgenebilecek bir şey değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarda olduğu dönemde
Kürtlerle ilgili çok tarihi işler yapıldı, haklar verildi. Fakat iş ulusal ve uluslararası güvenlik noktasına gelince tekrar dolayısıyla devlet kendi güvenliğini sağlamak için duruşunu değiştirdi. حزب العدالة والتنمية منذ 15 سنة قدم خدمات كثيرة جدا وطبعا لا نستطيع أن نحصر على هذا على الحكومة التركية بل هذه الدولة التركية مع حكومة تركيا قامت هذه الأشياء وهذه 15 سنة الذي قدم وأنتم أيضا ذكرتم التراجع في هذه الأشياء حينما مس أو لمس الأمن القومي والأمن الدولي تركيا قامت بما يجب أن يقوم عليه. Yani siz demokratik haklar veriyorsunuz, karşınızdaki muhatap şehirleri cephaneliğe çeviriyor. وأنتم تقدمون حقوق الديمقراطية والناس أمامكم يحولوا المدن إلى مدن إرهابية. Birkaç noktada başlatılan şehir isyanlarına halk destek vermedi ve belki Amerikan ordusunun bile gösteremeyeceği bir başarıyla Türk ordusu ve güvenlik güçleri bu konuyu çok kısa bir sürede sıfıra yakın sivil kayıpla çözdü. حينما حصل مشاكل في المدن الشرقية التركية الشعب لم يدعم هذه الحركات ووقف مع الدولة والجيش التركي فلربما حل هذه المشكلة من دون أي ضرر للشعب ويمكن الجيش الأمريكي أيضا لا أعرف هل كان يستطيع أن يحل هذه المشكلة دون أن يكون ضررا. Son olarak şunu söylemek isterim ki أريد أن أقول 400 ila 800 üyeli bir uluslararası sistem İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olduğu gibi yeni bir uluslararası hukukla beraber gelecektir, olacaksa. وأخيرا أريد أن أقول إذا يكون في نظام العالمي 400 دولة أو إلى أكثر سيكون أو سيأتي مع نظام الجديد مثل ما حصل بعد الحرب العالمية الثانية الأولى. أشكرك سيد سليمان. يمكن السؤال الأخير موجه لرانج. السؤال باللغة الإنجليزية كان السؤال الأول أعتقد. تفضل. Thank you for that question. I think شكرا لهذا السؤال. أعتقد أنك أشرت إلى نقطة مهمة جدا وهي مسألة إرسال رسائل متناقضة للأكراد في العراق وسوريا. في العراق التوقعات بين صفوف الأكراد كانت أن عندنا سهل أن الولايات المتحدة تدعم ولا تدعم الاستقلال. من الواضح أنها لا تفعل ذلك ولم تفعل تاريخيا، لكن التوقعات كانت أن الولايات المتحدة ستتدخل للوساطة بتخفيف التوتر بين بغداد والكردستان أو على الأقل تجنيب أي نزاع عنيف يحصل بين العراق والإقليم، خاصة أن تعبئة بغداد أن تشمل ميليشيات شيعية هي طبعا قاموا بأعمال أدانتها واشنطن انطلاق موقفها ضد إيران. ومن هذا انطلاق ذلك تعلم الأكراد درسا ثمينا، وهو أن لا يعتمدوا على الولايات المتحدة لتحقيق مطامعهم وآمالهم، وأعتقد هذا ينطبق على المنطقة بشكل عام. فلو نظرنا إلى سكان سوريا في البداية كانوا لديهم أمور وآمال يضعونها على عاتق الولايات المتحدة، والآن نعرف أنهم ذلك كلفهم غاليا. لكن الأكراد أعتقد كانوا محظوظين في هذا الصدد إذ لم تعلموا هذا الدرس القيم الاكتفاء الذاتي والقدرة أن يقفوا على أقدامهم دون الاعتماد على الولايات المتحدة
بطريقة مكلفة جدا. ليس للولايات المتحدة استراتيجية سياسية للعراق وسوريا، والأمر كله يقوم على أهداف عسكرية وأهداف أمنية. وأعتقد أن الأكراد سوريا ربما يلاحظون ما حصل بالعراق ويتعلمون درسا من ذلك عند إجراء أي صفقات مع نظام الأسد أو أطراف أخرى مستقبلا. وهذا يعود منا هل أن المجتمع الدولي سيعزز القوى والموازنات في دول مثل العراق وسوريا. تحدثنا عن الدستور وتحدثنا عن حكم القانون والدستور وهل كان الاستفتاء دستوريا أم لا، لكن يمكن لهذا الدستور أن يستخدم من طريق النخب التي تحكم بطريقة قد تؤثر على ويشجع على ظهور حركات متطرفة وقومية. وفيما يتعلق بموضوع مهند حول الإطار الإقليمي، طبعا هناك فرق بين ما كان ينبغي أن يحصل ومتى يحصل. أنا أخشى أنه في نهاية المطاف النزاعات في سوريا واليمن وليبيا وأزمة الخليج الحالية موجودة هنا لا بد أن تنتهي قبل أن يظهر ذلك الإطار الإقليمي. ولكن علينا أن نتذكر كم كانت المنطقة موحدة عندما تعلق الأمر بالاستفتاء الكردي. التركي والآن كانوا يتبادلون زيارات جنرالاتهم بطريقة لم يسبقها، لأن نذكرها وتصور أن ذلك كان حول أهداف سياسية مشتركة. ولكن كتوصية سياسية لا بد للمنطقة أن لا تعتمد على أمنها وسلامتها لمجموعة تعمل صالحة بالوكالة لكي تستطيع أن تحقق التوافق، ولا بد أن تكون بناءة فيما تتوقع من المجتمع الدولي من الولايات المتحدة. أعتذر من الجميع، أعرف أن هناك أسئلة وهناك ناس تريد أن تسأل، ولكن نحن تجاوزنا الوقت بربع ساعة تقريبا، وهناك من يريد أن يستريح تمهيدا للجلسة الختامية. أشكركم جميعا على هذه الجلسة. سيكون هناك جلسة ختامية بعد 20 دقيقة من الآن، تبدأ في الساعة 11:30 وستكون بعنوان الآفاق المستقبلية للمسألة الكردية في سياق الأوضاع المتقلبة في منطقة الشرق الأوسط، وهي ستكون الجلسة الختامية بعد 20 دقيقة من الآن. شكرا لكم.
check, check. Check, check this thing, this. Check. Check, check, check.
وآفاقها المستقبلية، ندوة موسعة يعقدها مركز الجزيرة للدراسات يومي السبت والأحد 25 و26 من نوفمبر تشرين الثاني في الدوحة على الجزيرة مباشر. ما هي الديناميات الجديدة للمسألة الكردية؟ وهل المسارات الكردية متشابهة أم أنها تختلف بحسب البلدان التي يقيم فيها الأكراد؟ وما حجم نفوذ اللاعبين الإقليميين والدوليين وتأثيراتهم في المسألة الكردية؟ وهل يؤثر الصعود المتنامي للحركات الانفصالية حول العالم على الحراك الكردي؟ وما الآفاق المستقبلية للمسألة الكردية في ظل الأوضاع المتقلبة في منطقة الشرق الأوسط؟ الديناميات الجديدة للمسألة الكردية وآفاقها المستقبلية، ندوة موسعة يعقدها مركز الجزيرة للدراسات يومي السبت والأحد 25 و26 من نوفمبر تشرين الثاني في الدوحة على الجزيرة مباشر. ما هي الديناميات الجديدة للمسألة الكردية؟ وهل المسارات الكردية متشابهة أم أنها تختلف بحسب البلدان التي يقيم فيها الأكراد؟ دكتور محمد مختار الشنقيطي. محمد مختار الشنقيطي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في الجلسة الخامسة لفعاليات هذه الندوة حول المسألة الكردية، وهي الجلسة الختامية بعنوان الآفاق المستقبلية للمسألة الكردية في سياق الأوضاع المتقلبة في منطقة الشرق الأوسط
وكما هو واضح من العنوان سيتركز حديثنا في هذه الجلسة حول المستقبل، سيناريوهات المستقبل وأي أفكار جديدة لمقاربات للتعاطي مع هذه القضية. هذه الجلسة تأتي بعد 4 جلسات تداولنا فيها منذ الأمس حول مستجدات المسألة الكردية داخليا وفي إطار علاقات هذه المسألة على المستوى الإقليمي، ثم انتقلنا للحديث حول تنامي أدوار اللاعبين الإقليميين والدوليين وتأثيراتهم على مسار المسألة الكردية، وتحدثنا أيضا عن تصاعد الحركات الانفصالية في العالم وتأثير ذلك على المسألة الكردية، وقبل ذلك أيضا تناولنا بشيء من التقييم السياسات والمقاربات التي اعتمدتها الدول المعنية في التعاطي مع هذه القضية. إذن هذه الجلسة ستصوب بشكل رئيسي حول المستقبل. معي في هذه الجلسة نخبة من المساهمين والمشاركين. على يساري يجلس الأستاذ عبد الباسط سيدة، وعلى يميني الأستاذ الدكتور محمد مختار الشنقيطي، وسيكون معنا عبر الأقمار الصناعية من طهران السيد علي سرزعيم، وأيضا من أربيل السيد فريد أسرد، وسأقدمهم بالشكل المناسب إن شاء الله في الثواني القليلة القادمة. أيضا سيلتحق بنا أثناء هذه الجلسة متحدثنا الخامس وهو السيد طه أسهان لارتباطات طارئة، يتأخر قليلا ولكن سيلتحق بنا خلال مسار هذه الجلسة. سنحرص على أن نخصص الجزء الأول الساعة الأولى لمداخلات المتحدثين الرئيسيين، والساعة الثانية إن شاء الله لمساهماتكم ومداخلاتكم، وإن كانت هنالك أي استفسارات يمكن أن تقدم. دعوني أولا أبدأ بتقديم المتحدث الأول السيد علي سرزعيم من طهران، وهو يعمل حاليا أستاذا مساعدا في قسم علوم الاقتصاد في جامعة علامة طبطبائي في طهران، ويتعاون بصفته مستشارا اقتصاديا مع مركز الدراسات الاستراتيجية. نال شهادة الدكتوراه من جامعة لندن من جامعة ميلان في إيطاليا، وقبلها حصل على درجة الماجستير في التأمين وإدارة المخاطر من جامعة كارلو ألبرتو في تورين إيطاليا. عمل في مجال الصحافة الاقتصادية لأكثر من 10 سنوات، وألف 4 كتب باللغة الفارسية لتبسيط علوم الاقتصاد، وآخر مؤلفاته هو كتاب يحمل اسم الشعبوية الإيرانية، تطرق إلى مستوى الحوكمة في النظام خلال عهد الرئيس السابق أحمدي نجاد. السيد علي سرزعيم، إن كنت تسمعني أهلا ومرحبا بك. هذه الجلسة أود أن أذكر أن حول آفاق المستقبل، حبذا لو تركز حديثك حول السيناريوهات المتوقعة لمسار المسألة الكردية في المنطقة، وأي أفكار لمقاربات جديدة تتعلق بالتعاطي مع هذه القضية. أمامك 12 دقيقة لتقديم الأفكار الأساسية، وسنعود إليك إن شاء الله في مرحلة المناقشات. تفضل سيدي الكريم. في مشكلة في الصوت. International relations, but I'm an economist. I will try to إذن سأحاول تحليل هذا الموضوع لأنني خبير اقتصادي، وسأحاول أن أقدم تحليلا من وجهة نظر اقتصادية. أعتقد I think it's not a strange thing that a minority of people in a province هناك أقلية من الناس في
هذه المقاطعة لهم إرادة للانفصال، وليس هذا في حد ذاته مشكلة. الأقلية هي التي ترغب في الانفصال. المشكل والخطر سيكون لو كانت الأغلبية تريد الانفصال، ويجب أن نركز على التحول الذي قد يطرأ من الأقلية إلى الأغلبية. عندما نكون بصدد أي مشروع فنحن نقوم باحتساب المصاريف وأيضا المنافع التي سنجلبها من خلال هذا الاستثمار ومن خلال هذا المشروع. وهذا ينطبق أيضا على مسألة الانضمام إلى حركة الانفصال عن العراق. يجب أن نحتسب الكلفة ونحتسب المنافع التي سيجلبها الأكراد من هذا. إذن هناك تحديات كبيرة على المستوى الاقتصادي، وكانت هناك تهديدات بعزل المحافظة وبوضعها تحت حصار مستمر. الشيء الآخر ما الذي سيخسره كردستان لو تم الانفصال؟ إذن كيف سينعكس هذا على علاقة كردستان مع بغداد مثلا ومع دول المنطقة؟ كيف ستكون هذه العلاقة وطبيعتها؟ أعتقد هنا يجب أن نركز على الجانب الاقتصادي، لأن هذه المحافظة مرتبطة بالدولة وهي مرتبطة بدول أخرى، وهناك علاقات اقتصادية متشابكة. ويجب أن نرى من هي الجهات المصدرة والجهات المستوردة. إذا ما تم انفصال ناجح، هل تلك المنطقة ستحظى بحياة اقتصادية ناجحة، وهل ستكون قابلة للاستمرار؟ موضوع آخر مرتبط باللاعبين المنخرطين في مسألة الانفصال، انفصال إقليم كردستان. نعرف أن هناك على الأقل 4 دول مرتبطة بهذا الموضوع: العراق، سوريا، إيران وتركيا. 4 دول على الأقل. ويجب أيضا أن نحسب مسألة الربح والخسارة بالنسبة لهذه الدول. إذا ما انفصل إقليم كردستان هناك ربما غموض إلى حد ما. هل بإمكان هذه الدول أن تتحد فيما بعدها البعض لتقويض أي مساعي لانفصال واستقلال إقليم كردستان؟ وهذا الحلف يعتمد على طبيعة العلاقة ما بين هذه الدول ال4 وعلاقتهم بالأكراد. إذا ما تم الانفصال، ما هي الدولة التي ستكون لها علاقات أوثق بالإقليم المنفصل؟ وهذا الأمر تحديدا قد يضعف من هذا الحلف. ورأينا في الآونة الأخيرة أن كانت هناك جهود دبلوماسية قوية بين إيران والعراق وسوريا وتركيا لخلق حلف من أجل تقويض مساعي الانفصال والاستقلال الكردي. وكانت مساعي دبلوماسية حثيثة لبلوغ هذا الهدف، ونجحت إلى حد كبير في تحطيم أحلام الانفصال.
جانب آخر من هذه الحسابات هي المنافع التي ستجلبها المنطقة من الانفصال. رغم هناك جانب مالي وجانب غير مالي. عندما يفكر الناس مثلا بالانفصال من دولة أو منطقة والانضمام إلى منطقة أخرى، فهناك بالتأكيد تفكير بخصوص الخسائر التي ستلحق بالمحافظة والمقاطعة المنفصلة. في حالة كردستان كان من الواضح أن الاستفادة الكبرى كانت من تصدير النفط، وحتى لو واجهتهم عزلة اقتصادية مع دول أخرى فبإمكانهم الاحتفاظ بنوع من النشاط الاقتصادي بفضل تصدير النفط. ولكن كانت هناك سوء حسابات في هذا السياق، لأن الأكراد لا يسيطرون على آبار البترول وليس لهم تحكم بالمقدرات المالية أو العائدات المالية من البترول. عندما نتحدث عن المستقبل فنحن نتحدث عن أسعار النفط. الكثير من المحللين قالوا بأن أسعار النفط في المستقبل لن تكون في مستويات عالية، وإذا تذكرنا سعر النفط كان أكثر من $100 والآن تدنى إلى حوالي 50 54 أو $60 للبرميل. لذلك هناك تشاؤم في هذا الخصوص. جانب آخر مرتبط بالبنية التحتية الاقتصادية. هذه المناطق ليست بالقوة المزعومة، والانفصال سيؤدي إلى تراجع كبير على مستوى البنية التحتية وجعلها في حالة غير قابلة للتنافس. بالنسبة لإيران وأنواع وأشكال الاستثمار التي تجعل من كردستان إيران أكثر ارتباطا على الناحية الاقتصادية بالمنطقة الأخرى، إذا تم اتباع سياسة من هذا القبيل وإذا تم اتباع نهج من هذا القبيل بشكل جيد، فإن المساعي نحو الانفصال ستتراجع، لأن تكلفة الانفصال ستكون باهظة وأسعار النفط لن ترتفع، وهذا لن يشكل استفادة بالنسبة للأكراد على الناحية الاقتصادية. إيران تحاول أن تستثمر لكي تجعل منطقة كردستان إيران أكثر ارتباطا اقتصاديا بمحيطها الإقليمي، وفي تقديري هذا توجه إيجابي. رغم أنني لا أدري ما الذي يحدث في دول أخرى كسوريا والعراق وتركيا، الدعوة للانفصال لن تكون في المستقبل بنفس القوة التي كانت عليه، أعتقد أن التوجه نحو الانفصال تأثر بشكل كبير بأسعار النفط. إذا طلبتم مني أن أتوقع شيئا فسأقول بأن استقلال كردستان لن يشكل عائقا كبيرا في المستقبل. شكرا جزيلا السيد علي سرزعيم على هذه المساهمة، وشكرا لأنك أثرت جانبا إضافيا في نقاشاتنا هذه، والجانب الاقتصادي والأثر العوامل الاقتصادية وكلفة الانفصال أو عدم الانفصال. فشكرا جزيلا لك. أبقى معنا وسنعود إليك إن شاء الله في فترة المناقشة.
متحدثنا التالي هو الدكتور محمد مختار الشنقيطي. دكتور الشنقيطي هو أستاذ الأخلاق السياسية وتاريخ الأديان بجامعة حمد بن خليفة في قطر، حاصل على درجة الدكتوراه في تاريخ الأديان من جامعة تكساس الأمريكية. الشنقيطي كما هو معروف مهتم بالفقه السياسي، الحركات الإسلامية، المسألة الطائفية في المنطقة. من أهم مؤلفاته خصوصا ذات الصلة بموضوعنا هذا هو كتاب تراكم الهويات وتزاحمها في الفضاء العربي. طبعا لديه مؤلفات أخرى من بين الخلافات السياسية بين الصحابة وأثر الحروب الصليبية على العلاقات السنية الشيعية. دكتور الشنقيطي ترجمت أعماله ومؤلفاته إلى عدة لغات من بينها اللغة التركية والألبانية والبوسنية والفارسية، وهو يشارك باستمرار في بالتعليق من خلال القنوات الفضائية وخاصة قناة الجزيرة. دكتور الشنقيطي لديه عرض سيقدمه، وأرجو أيضا الالتزام بالوقت. سنعطيك 12 دقيقة إن شاء الله. شكرا. بسم الله، الحمد لله، شكرا جزيلا لأستاذ دكتور صلاح والمركز الجزيرة على هذه الفرصة، وأهلا وسهلا بالجمع الكريم. موضوعي هو المسألة الكردية في سياق الجغرافيا السياسية الإسلامية. أحاول أن أتحدث بصورة أوسع من مجريات الأمور اليومية، لعلنا ندخل عنصرا جديدا في النقاش. جغرافية العالم الإسلامي من ناحية الجغرافيا السياسية، طبعا هل هو يشكل أصلا كتلة متميزة جغرافيا؟ وجدت أن من أهم من تحدثوا في هذا هو جمال حمدان بنظريته، يرى أن العالم الإسلامي يتألف من قلب وجناحين، وأن طبعا هذا الهلال هو في جنوب آسيا وفي شمال إفريقيا يتركز في هذا المجال، والعالم العربي يشكل القلب بالنسبة لجمال حمدان. وهذه صورة من كتابه العالم الإسلامي المعاصر تشير إلى هذا. لكن لو نظرنا بشكل أدق نجد أن المسألة ليست هلال، وإنما هي أقرب إلى الطير. فهذه خريطة العالم الإسلامي إذا تأملتموها فهي حقيقة في شكل طير، جناح في آسيا شرقي يبدأ من إيران، وجناح في إفريقيا غربي يبدأ من مصر والسودان، وفي القلب تجد الجزيرة العربية والشام والعراق، وتركيا هي الرأس من هذا الطير. هذه طبعا صورة أخرى توضح، لو نظرناها في شكل دول أيضا تعطي صورة بشكل أوضح ربما للجغرافيا، ونفس الشيء هنا. طيب، بالنسبة لي أحد أيضا المفكرين المهمين في هذا المجال هو أحمد داود أوغلو في كتاب العمق الاستراتيجي، وتحدث عن مثلثات ثلاثة في قلب العالم الإسلامي: مثلث أكبر وهو تركيا ومصر وإيران، وأوسط وهو السعودية والعراق وسوريا، وأصغر وهو الأردن ولبنان وفلسطين. مثلث داخل مثلث داخل مثلث. ونصح طبعا أنه ليس بمقدور أي دولة مهما بلغت من قوة أن تتحمل عبء العزلة داخل هذه التوازنات الثلاثية الحساسة للشرق الأوسط. مما يترتب على هذا أن تقارب دول المثلث الأكبر خصوصا التي هي تركيا ومصر وإيران ديموغرافيا في القسري مليون في تركيا، أو 10 ملايين في إيران، أو 2 أو 3 ملايين في سوريا. في النهاية إذا لم يبدأ الحل من تركيا فأعتقد لن يكون هنالك حل. هكذا تقول ميزان الجغرافيا السياسية والديموغرافية. ولا أتصور أن تركيا ستسمح باستقلال الكرد لأسباب كثيرة طبعا سياسية وثقافية وغيرها.
طبعا الأكراد ليسوا القومية الوحيدة التي وزعت على عدة دول ولا تملك دولة لذاتها. هنالك مثال مهم خصوصا في منطقة المغرب العربي التي يعرفها جيدا. الأمازيغ مثلا يعيشون الوضعية ذاتها، وموزعون بين المغرب والجزائر وليبيا وتونس، وقليل منهم في غرب مصر، في واحات غرب مصر، لكن لا توجد دولة أمازيغية. مع ذلك لم يسعى الأمازيغ في هذه الدول إلى الانفصال أو بناء كتلة خاصة بهم، والفضل في هذا يرجع إلى حد كبير للهوية الإسلامية التي حافظت على الترابط. كان من الحمد لله أنه المغرب مثلا أو الجزائر أو تونس لم يحكمها حزب البعث، فهي لم يكن هنالك القومية الصارخة في هذه الدول، وكان التركيز على الهوية الإسلامية أكثر في المغرب العربي، وهذا ساعد على أن الأمازيغ لم يحسوا بما أحس به الأكراد في بعض الدول العربية من الإقصاء والحرمان. فأنا أعتقد أن الأفضل أن يكون الأكراد مصدر توحيد لا تفريق في قلب الجغرافيا السياسية الإسلامية، وأن هذا أفضل لهم وللجميع لأسباب تاريخية وجغرافية وديموغرافية وجيوستراتيجية. تاريخيا كان الكرد في الماضي عامل توحيد في لحظة تمزق وانكشاف خطيرة في التاريخ الإسلامي من خلال الهوية المركبة لصلاح الدين الأيوبي، وقد كتبت عن هذا رسالتي الدكتوراه حقيقة تتعلق بهذا. وصلاح الدين حقيقة هو كان كرديا من الناحية العرقية، وكان دائما أقول وكان عربيا من الناحية الثقافية، وكان تركيا من الناحية السياسية والعسكرية، فهو جمع هوية مركبة. حتى ادعى العرب أنه عربي وادعى الترك أنه تركي، لأنه حقيقة هو كان يجمع كل هذا. والتاريخ مهم، لا ننسى أن الاتحاد الأوروبي المعاصر بدأ بإحياء ذكرى شارلمان الذي وصل إلى السلطة عام 800 ميلادية مثلا، يعني بعد 12 قرن تحدثوا عن شارلمان وكيف وحد أوروبا إلى آخره. الصورة التاريخية مهمة. جغرافيا يحتل الكرد كما ذكرت مكانا خاصا في الجغرافيا السياسية الإسلامية، في الرأس وفي القلب وفي الجناح الأيمن. وجيوستراتيجيا بالتوحد مع الشعوب المسلمة المتداخلة معهم قد يسهم الكرد في تحصين قلب العالم الإسلامي ضد الاختراقات الاستراتيجية التي يعاني منها اليوم. الدكتور أحمد داود أوغلو في كتابه أيضا اقترح 3 مبادئ مهمة أعتقد أنها للكرد وللترك وللعرب وللفرس ولشعوب المنطقة. قال أولا البدء بتجاوز التراكمات السيكولوجية السلبية المتبادلة. ثانيا ترسيخ الوعي بمصير إقليمي مشترك. ثالثا الحفاظ على العلاقات البينية من مؤثرات التوازنات الدولية. وأعتقد أن هذه المبادئ فعلا في غاية الأهمية بالنسبة للقضية الكردية. أخيرا أنا أرى أن المراهنة على المستقبل وعدم التشبث بالماضي سواء مظالم الماضي أو غيرها. المنطقة كلها لم تتطور في العصر الحديث طبقا لقوانينها الطبيعية الخاصة. ليس الأكراد وحدهم من عانوا من فرض خيارات خارجية على مصيرهم السياسي، بل كان ذلك حال الترك وحال العرب وحال الأمازيغ، كلهم بطريقة مختلفة. لا ننسى وعد البريطانيين للعرب في المشرق أنهم سيؤسسون خلافة عربية مثلا، وكيف انتهى ذلك. لا حل للمسألة الكردية في رأيي إلا ضمن سياق كلي، والذكاء التكتيكي لدى بعض قادة الكرد لا يغني عن النظرة الكلية وعن البصيرة الاستراتيجية ووضع المسألة في سياق أكبر. البعد الإسلامي هو أهم مكونات السياق الكلي للمسألة الكردية في رأيي، ويحتاج الكرد أن يسهموا في تحقيق اتحاد مرن في قلب العالم الإسلامي، شيء ما يشبه الاتحاد الأوروبي أو نظرة معينة للوحدة مرنة. وربما يكون في النهاية الأحسن هو المراهنة على بناء أمة كردية مستقلة ثقافيا وعابرة للحدود السياسية أكثر من التركيز على بناء دولة كردية مستقلة سياسيا. والأمة غير الدولة. وهنا طبعا قد يكون ما يراه بعض الكرد حرمانا اليوم هو حقيقة فرصة تاريخية لهم ليلعبوا دورا مجيدا في قلب العالم الإسلامي في المستقبل. هنالك نماذج من الدولة المتعددة اليوم، مثلا في كندا ينص القانون 11 حول كبك أن الكبكيين أمة داخل الاتحاد الكندي، فلا مانع من أن الاعتراف بالكرد كأمة وإعطاء كل الحقوق الأمة، وأعتقد أن هذا أفضل لهم من مسارات الانشطار. وقدر المنطقة هي أن تعيش موحدة
وحدة كلية. والمسار الآن في رأيي الشخصي هو التركيز على بناء الأمة الكردية لا على بناء الدولة الكردية، ووضع هذه الأمة الكردية ضمن سياق توحيد قلب العالم الإسلامي نوعا ما من الوحدة، حتى وإن كان وحدة مرنة تنسيقية. وشكرا. شكرا جزيلا دكتور محمد مختار الشنقيطي، شكرا لك على الالتزام بالوقت وعلى تقديم الفكرة التي طرحتها خلال هذا الوقت الوجيز. أنتقل الآن للمتحدث الثالث، وأرجو أن يكون معنا من أربيل السيد فريد أسسرت، مدير ومؤسس مركز كردستان للدراسات الاستراتيجية في أربيل. تولى رئاسة تحرير مجلة مركز الدراسات الاستراتيجية، وانتخب عضوا في اللجنة القيادية لحزب الاتحاد الوطني الكردستاني عام 2001. درس اللغة العربية في كلية التربية في جامعة الموصل، ثم انتقل إلى دراسة علم النفس في كلية الآداب جامعة بغداد. له مؤلفات باللغة الكردية: أصول العقائد البرزانية 2011، الأطلس السياسي لإقليم كردستان 2010، كردستان وقضايا الأمن القومي 1998، ونمط الإنتاج الآسيوي في كردستان 1987. كتاب آخر حول تطور الرأسمالية في كردستان. السيد فريد أسسرت، مرحبا بك، وأرجو أيضا خلال 12 دقيقة تقدم لنا رؤيتك فيما يتعلق بمستقبل المسألة الكردية. تفضل عزيزي. شكرا. السلام عليكم. أعتقد في هذه الظروف التي نمر بها في إقليم كردستان، تقوم الاستراتيجية العامة لحكومة إقليم كردستان حاليا على 3 مبادئ رئيسية، وهي ترميم العلاقة مع المركز، وإعادة تنظيم العلاقة بين الإقليم والحكومة الاتحادية، والنقطة الثانية هي ضمان وحدة الصف الداخلي الكردي والاندماج مع المحيط الإقليمي. يعني هذا أن هناك نوع من إعادة الحسابات والتوجه نحو اندماج أكبر بعد تجربة الاستفتاء التي مر بها الإقليم. في الحقيقة عندما نقيم هذا الاستفتاء نرى أنه ألحق أضرارا بإقليم كردستان، ولكن من الممكن حل كثير من الإشكاليات التي حدثت بعد هذا الاستفتاء، ويمكن أن يكون هذا الاستفتاء فرصة لإعادة ترميم كل العلاقات التي كانت تعرضت إلى نوع من الإخفاق أو إلى مشاكل معلقة حتى الآن. مما يؤسف له أننا شهدنا تعاونا ثلاثيا غير مسبوق بين 3 دول. هذا التعاون ضد الإقليم غير مسبوق منذ 25 سنة. أغلقت كل الحدود، وتسبب ذلك طبعا في نقص في الإيرادات، وجرى التعامل مع المركز، وجرى إهمال الإقليم والحكومة الإقليمية بشكل مباشر في تعاملاته. أغلقت كل المطارات القائمة في الإقليم، فقدت كثير من المناطق التي كانت تحت إدارة الإقليم والتي هي مناطق المادة 140. حدث نزوح جماعي. هذه هي بعض السلبيات التي شهدناها في هذه الفترة. هناك حاليا نوع من الجهود لإعادة ترميم العلاقة. هذه الجهود تنصب حول البدء بمفاوضات بين الطرفين لإيجاد حلول يمكن أن يستفيد منها الطرفان، ولكن نشهد في هذه الظروف أيضا تصلبا عراقيا ومحاولة ملحوظة لفرض الشروط بشأن كثير من القضايا. على طبعا التطور الهام في هذا الموضوع، وهو أعتقد أنه مؤشر على أن هناك مراجعة لطريقة التفكير الكردية، وهي مسألة إيجابية، هو أنه يجري في الإقليم على المستوى الرسمي حديث عن ضرورة التفاوض بين الإقليم والمركز على أساس الدستور. وهذه القضية أعتقد أنها
يمكن أن تساهم في إيجاد حلول مناسبة لكل المشاكل التي كانت قائمة وبعض المشاكل التي حدثت قبل الاستفتاء، رغم أنه طبعا ستكون هناك خسارة للأكراد عندما يكون هناك التزام حرفي بكل ما يرد في الدستور بالطريقة التي تفكر فيها بغداد. ولكن مع ذلك نرى أن السلام في حد ذاته قيمة يمكن أن يستفاد منها الإقليم. في مرحلة ما بعد الاستفتاء طبعا هناك حقوق دستورية بالنسبة للأكراد لا يمكن المس بها، وهذه الحقوق سواء كان هناك استفتاء أو لم يكن هناك استفتاء، سواء كانت هناك علاقات متشنجة مع بغداد أو غير متشنجة، هذه الحقوق يجب أن تستمر، وطبعا هي مستمرة لحد الآن ولا يمكن المس بها. المناطق المتنازع عليها هي كانت في السابق وحتى الآن قنبلة موقوتة في العلاقة بين الإقليم وبين المركز. يجب إنهاء هذه المشكلة في أسرع وقت ممكن، حتى يمكن التوجه إلى قضايا أخرى ومسائل أخرى تكون مفيدة. لا يمكن الإبقاء على هذه المشكلة التي ظلت تنغص على العلاقة بين الطرفين. أنا أعتقد أنه يمكن لا أتصور أنه سيكون هناك تراجع كبير للدور الكردي في المؤسسات الاتحادية، لأن النظام القائم في العراق نظام سياسي يعتمد على التوافقات السياسية وعلى تنظيم يؤمن لكل الطوائف القدرة على الاشتراك في المؤسسات الاتحادية. لذلك لا أتصور أنه سيكون هناك تراجع حول هذا الموضوع. حول قضية الثقل الكردي، أعتقد أن هناك ثقل انتخابي لا يمكن التغاضي عنه، وهذا الثقل الانتخابي يمكن أن يوفر للأكراد تقريبا 20% من مقاعد مجلس النواب العراقي. هذا في حد ذاته قوة للأكراد ويمكن أن يستفيدوا منها. وإذا افترضنا أنه من الممكن جدا أن يتولى أحد الأكراد رئاسة مجلس النواب العراقي، فإن الدور الكردي في المؤسسة التشريعية يمكن أن يزداد ويتعزز. هناك أيضا قضايا أخرى أعتقد أنه هي ضرورية، ومن هذه القضايا أن الإقليم بحاجة إلى تعاون بغداد معه للمساعدة لتخفيف أعباء الديون عن كاهله. والظروف الحالية السائدة في الإقليم تدفع باتجاه إبداء استجابة أكبر للتعامل مع عروض بغداد، ولكن على بغداد أن تسهل إمكانية التوصل إلى تفاهمات مقبولة حتى يكون بالإمكان إشاعة الثقة والنية الحسنة، وحتى يكون في مقدور الجانبين الانصراف إلى معالجة المشاكل. كما قلت يمتلك الأكراد ثقلا انتخابيا واضحا في النظام العراقي، وهذه من القضايا التي يمكن أن يستفيدوا منها كثيرا. يحظى الكرد في النظام السياسي العراقي الحالي بأهمية بالغة، لأن بإمكان الأكراد تعزيز التوازن الطائفي في العراق. تبرز أهمية هذا الدور عند النظر إلى المسألة من زاوية أن عدم اختلال هذا التوازن يشكل جوهر الاستقرار في بلد مثل العراق يضم مجتمعات إثنية مختلفة وشهد في الماضي صراعات محتدمة. في هذه الظروف يعيش الإقليم، وهذه أنا أتصور نقطة مهمة جدا ويمكن للطرفين أن يستفيدوا منها في إعادة العلاقة بينهما. يعيش الإقليم في هذه الظروف المرحلة الأخيرة من عصر الزعامات الكاريزمية، وهذا في حد ذاته فرصة تاريخية لبروز قيادات سياسية جديدة أكثر ارتباطا بالتحديث وأقل التزاما بثقافة الماضي الثوري، وأكثر استعدادا للاندماج والتكيف مع الظروف المستجدة، وأوفر حظا في التصميم على الالتزام بالاعتدال وتجنب المجازفات السياسية. نشهد هذا الشيء وهذه الظاهرة أيضا في بغداد، عندما نجد أنه هناك فرصة لبروز قيادات جديدة يمكن أن تسهم في ترميم العلاقة بين كل الطوائف. تحتاج المسألة الكردية في العراق إلى ديناميات جديدة للتكيف مع ظروف ما بعد الاستفتاء، وعلى الأغلب فإن تداعيات إخفاق الاستفتاء ستظل طوال 50 سنة القادمة فاعلة في تأثيرها على مسار المسألة الكردية نحو تقرير المصير. وإذا توصل العراقيون إلى تحقيق نموذج ناجح للاندماج السياسي والاقتصادي
وتشكيل ديمقراطية متطورة وتوفر سياسة ناجحة عابرة للإثنيات، فإن أطروحة الدولة القومية بين الأكراد قد تتعرض للتصدع، في حين يمكن أن يكتسب الوعي القومي مظاهر جديدة مختلفة. لقد ظل نموذج كردستان العراق طوال السنين الماضية مصدر إلهام للأكراد في الدول الأخرى، ومن الطبيعي أن يخف تأثير هذا النموذج على أكراد الجوار إذا فقد الإقليم الكثير من قوته السياسية. لكن هناك ما يدعو إلى الظن أن تراجع دور الإقليم يمكن أن لا يصيب أكراد الجوار بالإحباط، لأن الإقليم يمكن أن يظل داعما للكفاح السلمي لأكراد الجوار، وهو بالتأكيد يتعاطف مع كفاحهم من أجل استحصال حقوقهم القومية، كما أنه سيظل محتفظا بتأثيره الثقافي والأدبي، ويمكن كذلك أن يساهم في وساطات لتقريب وجهات النظر بين أكراد الجوار وحكوماتهم. وفي كل الأحوال فإن الإقليم لا يشكل عاملا حاسما في كفاح أكراد الجوار، لأن المسألة الكردية في الجوار لها أسبابها الموضوعية، وترتبط بسعي الكرد لاستحصال حقوقهم وإعادة تنظيم علاقاتهم بحكوماتهم على أسس جديدة. هذه العوامل لا دخل للإقليم فيها، ولكن لا يمكن إنكار أن أكراد الجوار سيظلوا محظوظين بوجود إقليم كردستان العراق بجوارهم. ثمة نقطة أعتقد أنه يجب التنبه إليها، وهي أن الرفض الغربي لفكرة كردستان مستقلة لا يعني تخلي الغرب بالكامل عن إقليم كردستان. وفي سياق الأوضاع المتقلبة في الشرق الأوسط واستمرار حالة عدم الاستقرار فيها، لا يرغب الغرب في حشر إقليم كردستان في زاوية ضيقة إلى الحد الذي يكون فيه الإقليم مسلوب الإرادة بالكامل. لقد تعلم الغرب من تقلبات الشرق الأوسط أن الأكراد يمكن أن يكونوا جديرين بالثقة، وأن إضعافهم بصورة مبالغ فيها لا يشكل مصلحة غربية. في كل الأحوال نحن في إقليم كردستان نعتقد أننا بحاجة إلى مراجعة للسياسة التي كانت قائمة في إقليم كردستان، وعلى النخبة السياسية في إقليم كردستان أن تعيد حساباتها، وأن تسعى بشكل متزايد إلى ترميم العلاقة التي تصدعت في بعض المراحل بين الإقليم وبين الحكومة الاتحادية. ونعتقد أن الظروف يمكن النظر إليها باعتبارها فرصة بالنسبة لبغداد وبالنسبة لأربيل لترميم العلاقة بشكل يمكن أن يسهم في وضع لبنة جديدة طويلة الأمل لاستقرار قوي وراسخ بين الطرفين. وشكرا. شكرا جزيلا السيد فريد السسرت على هذه المساهمة. ابقى معنا وسنعود إليك إن شاء الله في مرحلة الأسئلة والتعليقات خلال هذه الجلسة. المتحدث الرابع هو السيد عبد الباسط سيدة، وكما نعرف هو الرئيس السابق للمجلس الوطني السوري، وهو كاتب وسياسي سوري معروف، حاصل على الدكتوراه في الفلسفة من جامعة دمشق، وتنصب اهتماماته حول قضايا المنطق الرياضي، فلسفة اللغة، التاريخ، الفكر الشرقي القديم، وفلسفة الاقتصاد والعلوم والأديان السماوية والبنية المجتمعية في الشرق. له العشرات من الكتب والأبحاث والمقالات المنشورة، منها كتاب له صلة بموضوع الندوة والمسألة الكردية في سوريا، فصول منسية من معاناة مستمرة. الأستاذ عبد الباسط سيدة، الدكتور عبد الباسط سيدة، لك الفرصة 12 دقيقة لتقديم فكرتك. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا وتحياتي للجميع، وأعتذر بأنني لم أتمكن من الحضور معكم يوم أمس لارتباطي بموعد سابق في ستوكهولم. طبعا بداية أتوجه بالشكر إلى مركز الجزيرة، لأن هذه هي الندوة الثانية المهمة حول المسألة الكردية. الندوة الأولى كانت قبل سنوات. لندخل في الموضوع مباشرة باعتبار أن الوقت يحكمنا. بالنسبة للمسألة الكردية، يعني هنا نتعامل مع القضية من منطق الباحث وليس من منطق السياسي أو من منطق يعني بمعنى الداعي إلى هذا التوجه السياسي أو ذاك. لكن الباحث أعتقد أن عليه أن يلتزم المنطق البحثي لا الرغبوي، يعني بمعنى حينما ننطلق من المنطق الرغبوي هناك هدف محدد ونحاول بكل الوسائل
أن نصل إلى هذا الهدف من خلال تطويع الوقائع وتقديم الأمثلة التي تنسجم مع التوجه الذي ندعو إليه. طبعا بالنسبة للوضع الكردي، وضع الكردي هناك ظلم عام وقع على الكرد، ظلم تاريخي جغرافي سياسي مجتمعي. هذا الظلم يعني بمعنى ولد مظلومية كردية في كل هذه الميادين، والمظلومية عادة تؤدي إلى التشنج والتوتر، وأحيانا تتمظهر في شكل صراعات. طبعا الكرد كما نعلم جميعا هم شعب أساسي من شعوب المنطقة، ولهم تاريخ في هذه المنطقة. والمنطقة باعتبار أنا يعني مطلع على التاريخ القديم للمنطقة، المنطقة دائما كانت هكذا، كانت هناك قوى إقليمية كبرى تتخاصم، تتنافس، تتصارع، بلاد الكرد أو كردستان يعني بمعنى هذا المصطلح الذي حمل إيديولوجيا أكثر من طاقته، يعني هو مصطلح جغرافي في المقام الأول. هذه البلاد كانت ساحة لصراع هذه الدول الإقليمية التي كانت تتنافس يعني منذ ما قبل الميلاد ومرورا بالمراحل اللاحقة التي تعرفونها جيدا. طبعا يعني تاريخيا بعد الحرب العالمية الأولى قسم الكرد بين سابقا كان هناك تقسيم بين الأمبراطوريتين الصفوية والعثمانية. بعد الحرب العالمية الأولى انقسموا بين سوريا والعراق بين 4 دول تمتلك لغات وثقافات متغايرة وتطور اقتصادي مختلف، الأمر الذي انعكس على الواقع الكردي والطابع الخاص بالكرد. إلى جانب ذلك هناك المظلومية السياسية والمجتمعية الكردية. الكرد في مختلف المناطق تعرضوا للكثير من الظلم، وعادة أقول هناك اضطهاد مركب أو اضطهاد مزدوج، يعني من ناحية لا يمتلكون أي حقوق، ومن ناحية أخرى هناك جملة من المشاريع وجملة من الحملات التي تعرضوا لها في مختلف المناطق. لا ننسى يعني بمعنى في العراق تعرضوا للأنفال للكيماوي، في إيران أيضا هناك يعني أمثلة صارخة في هذا المجال. في تركيا طبعا بالتاريخ القديم أو بتاريخ ما بعد الحرب العالمية الأولى كانت هناك جملة من المجازر في ديرسم وغيرها، ثورة الشيخ سعيد، ملا سليم. لكن مع مجيء حزب العدالة والتنمية كان هناك توجه حقيقي لحل هذه المشكلة، إلا أن هذه العملية تعطلت بكل أسف. طبعا هناك من الجانب الكردي من يحمل الحكومة التركية المسؤولية الأساسية، لكن كباحثين علينا أن نعترف بأن الجانب الآخر الذي تمثل في حزب العمال الكردستاني هو الآخر يتحمل المسؤولية. لكن في نهاية المطاف العملية السلمية ستكون لمصلحة الجميع، لابد أن تبذل الجهود في سبيل الانطلاق بها. طبعا يعني باعتبار أن الوقت يعني محدود، لذلك سأركز على ما هو أساسي. بالنسبة للمسألة الكردية هي أمام جملة من التحديات، لأن هذه المسألة هي في الأساس ثلاثية الأبعاد إذا صح التعبير. هناك بعد وطني، وهناك بعد إقليمي، وهناك بعد دولي. لذلك يعني هذه المسألة حينما تبذل جهود على المستوى الوطني لتحقيق انفراجة في هذا الجانب أو ذاك، نلاحظ بأن هناك معادلات إقليمية لابد أن تراعى، وبالتالي تكون هناك جهود مشتركة في سبيل مواجهة ما يسمى بالخطر الكردي. دائما كانت الصورة هكذا، والنسخة الأخيرة تكررت بعد نتيجة الاستفتاء. حاليا هناك اهتمام دولي بالمسألة الكردية في المنطقة، وأعتقد أن هذا الاهتمام سيستمر. لكن المفارقة في مواقف بعض الجهات السياسية وبعض الباحثين أيضا،
يعني بمعنى لو تمكن الكرد من الحصول على الاستقلال في إقليم كردستان لقلنا بأن الغرب هو الذي أوجد لهم أو ساعدهم على هذه الدولة. الآن من بين الحجج التي نقدمها في سبيل مواجهة التوجه الكردي نحو الاستقلال نقول بأن العالم لا يقبل بذلك. يعني بمعنى هذه الحجة نقدمها بهذه الصيغة أو تلك. لكن لنترك هذا الموضوع أيضا جانبا، في اعتقادي يعني بمعنى هناك مسائل كما تحدث الدكتور بشير عن مفهوم السيادة، يعني السيادة بالمعنى المطلق ربما هو مفهوم متخيل، وربما هناك بعض المفاهيم الأخرى كحق تقرير البصير أيضا يبدو أن هذه المبادئ هي على الصعيد النظري بمعنى مشروعة، لكن في الجانب التطبيقي العملي يواجه إشكاليات. وهناك أكثر من مثال غير المثال الكردي، لن أذهب في هذه التشعبات، لكن أعتقد بأن ما يدفع الكرد نحو المطالبة بالاستقلال بصورة أساسية هو غياب المشروع الوطني الحقيقي بالنسبة لدول المنطقة. يعني وضعية المنطقة، كل دول المنطقة، منطقة الشرق الأوسط أعني خاصة سوريا، العراق، تركيا، حتى مصر ولبنان، هذه الدول بمعنى متعددة قوميا، متعددة مذهبيا، متعددة دينيا. لذلك لابد أن يكون هناك مشروع وطني يطمئن الجميع ويعترف بخصوصيات الجميع وبحقوق الجميع. لكن أن نفرض المشروع القومي على هذه الدول يعني كأننا نحاول أن نفرض صورة على هذه المجتمعات ليست فيها بالأساس. يعني بمعنى حزب البعث حينما أتى إلى سوريا أجبر الناس جميعا بأن يقولوا أو بمعنى تعامل مع الناس على أساس أنهم جميعا عرب، وبالتالي لابد أن يلتزموا بذلك. يعني الذي يصر على انتمائه غير العربي بناء على ميثاق حزب البعث لابد أن يرحل عن الوطن العربي. ما زالت هذه الأفكار موجودة، مشروع حزب البعث في العراق أيضا. لذلك حينما ينتفي الولاء الوطني أو حينما يكون المشروع الوطني عاجزا عن طمأنة الجميع، أعتقد أن الحل الشامل لجملة قضايا المنطقة، هذه المسائل لابد أن تناقش، يتمثل في الدولة الوطنية. الدولة الوطنية، الدولة الحيادية بصورة إيجابية تجاه مختلف المكونات، لا تكون دولة قومية ولا دولة دينية في الوقت ذاته. يعني هذه المسائل لابد، لأن غير المسألة الكردية هناك قضايا أخرى بالنسبة إلى هذه الدول، لكن أن نصر على قومية الدولة حينئذ نفتح المجال أمام المشاريع الأخرى. لكن حينما تكون هناك طمأنة للجميع وهناك اعتراف دستوري بحقوق الجميع لن تكون هناك مشكلة في الاستمرار. ولدينا نماذج، لدينا في سويسرا على سبيل المثال. سويسرا مثلا الألمان، يعني كنت في سويسرا وطرحت السؤال على باحث ألماني: هل تفكرون في الانضمام إلى ألمانيا مستقبلا؟ قال: ولماذا؟ نحن السويسريين وفي نهاية المطاف نحن نتحدث اللغة الألمانية، الفرنسي كذلك، والإنجليزي بالنسبة للإيطالي كذلك، وأمم كبيرة ومتقدمة. بالنسبة للحالة الكردية، الحالة الكردية أعتقد يمكن أن نتحدث عن ما يمكن أن نسميه بالرابطة الكردية أو الجامعة الكردية، تؤمن أو ترسخ لعلاقات، هذه العلاقات طبيعية بمعنى بين الكرد في مختلف هذه المناطق، علاقات ثقافية، علاقات فكرية، رياضية، فنية، اقتصادية، حتى على صعيد الموارد البشرية والخبرات الاقتصادية. وهذه الرابطة دول المنطقة تكون يعني مشاركة فيها ويعني راعية لها، وحينئذ تتحول القضية الكردية من قضية خطر لابد أن نواجهه إلى جسر للتواصل بين الجميع.
جسر للتواصل. نحن إذا تعاملنا بهذه العقلية أعتقد أننا نستطيع أن نذلل الكثير من المشكلات. أما بالنسبة للشكل النظام الإداري الذي سيعتمد بالنسبة لهذه المناطق، هناك نماذج كثيرة في العالم، لكن دائما أقول لنركز على الوضعية المشخصة التي نحن نعيشها لنصل إلى الشكل الذي يتناسب مع هذه الوضعية. يعني بمعنى لا نحاول أن نفرض أشكالا يعني على واقع عيانيا قد لا يتقبل هذه الأشكال، وبالتالي النسخة الكردية لن تكون طبق الأصل في كل دول المنطقة. في بداية الثورة السورية كنا في ضمن وفد المجلس الوطني السوري برئاسة الدكتور برهان غليون، كان لنا لقاء مع الرئيس مسعود البرزاني في ذلك الحين. أنا طرحت سؤال، قلت أن الكرد في سوريا يحاولون أن يستنسخوا التجربة الكردية في العراق ليطبقوها في سوريا، لكن الوضعية ليست كذلك، لا من جهة الحجم الجغرافي الديمغرافي، لا من جهة التوزع الجغرافي، لا من جهة التاريخ، لا من جهة الأحزاب السياسية. طبعا وافقني على الكلام وقال هناك خصوصية مغايرة، والخصوصية في تركيا أيضا مغايرة، وفي إيران مغايرة. لذلك إذا كانت النوايا موجودة نستطيع أن نصل إلى ذلك، لكن أن نظل في إطار المنطق الرغبوي المجاملاتي الخاوي الذي لا يقدم أي مقترحات ملموسة تطمئن، لن نستطيع أن نصل إلى حل. ودائما أقول أن الحل الأساسي بالنسبة للمسألة الكردية أو القضية الكردية والمسائل الأخرى، نحن نحتاج إلى 3 مسائل: إزالة الهواجس بعقود مكتوبة، تعزيز إجراءات الثقة، والتوافق على آلية لحل الخلافات. الخلافات ستنشأ إذا حدث خلاف، كيف سنحل هذا الخلاف؟ هل سنحله عسكريا كما بدأ في قضية كركوك، لكن فيما بعد توجه إلى المحكمة الدستورية؟ أعتقد أن حل الخلافات بطريقة سلمية عبر محكمة دستورية سيكون مخرجا بالنسبة للجميع. وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا سيد عبد الباسط سيدة على هذه المداخلة وعلى التزامك أيضا بالوقت. متحدثنا الخامس هو السيد طه أزهان، رئيس لجنة الشؤون الخارجية في البرلمان التركي. طه هو شغل أيضا منصب كبير مستشاري رئيس الوزراء ورئيس مؤسسة سيتا للفكر والبحوث في أنقرة، حاصل على الدكتوراه من قسم العلوم السياسية والعلاقات الدولية من جامعة كيل، وألف 4 كتب باللغة التركية، 2 منهما بالإنجليزية، وهو طبعا محلل أيضا ومساهم في العديد من المؤتمرات. السيد طه أزهان معك 12 دقيقة، تفضل مشكورا. Thank you Dr. Salah and thank you شكرا جزيلا دكتور صلاح، وشكرا لمركز الجزيرة للدراسات على تنظيم هذه الندوة، وأشكر بقية من ساهم في تنظيم هذه الندوة. هذه الندوة الثانية بالمناسبة حول القضية الكردية، حيث كانت أخرى قد عقدت قبل سنوات وكانت الأولى من نوعها. هناك العديد من المواضيع التي أريد أن أتطرق إليها، ولكن كيف نتعامل مع القضية التركية والكردية بالأحرى، وكيف تتحول هذه القضية، هذا عنوان هام بالنسبة لي. لذلك سأحاول أن أتعاطى مع هذا الموضوع حسب البيئة المحيطة. أول شيء البيئة العامة، ونحن نعيش في عصر إذا شئنا المغادرة. كل مجموعة، كل تكتل يريد أن يغادر البيئة التي يوجد بها، وهذا ينعكس بشكل مباشر على منطقتنا. إذا رأينا ما يحدث قد نلجأ إلى ما يحدث أيضا في أوروبا. الكل يريد أن يخرج من المنظومة، يغادر المؤسسة. هناك نقاشات حول البريكزيت أو خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي،
الولايات المتحدة الأمريكية تحاول الخروج من الكثير من التكتلات والمنظومات، لأن هناك الكثير من الأسئلة والعوامل الجيوسياسية، وهناك سعي لتكسير التقليد المعمول في كثير من المناطق، لأن هناك اعتقاد بأن المركز يتحكم في المناطق البعيدة عن المركز. لذلك هناك سعي لمغادرة هذه المنظومات، لأن هناك أيضا شعور تولد بأن المركز يجبر المناطق البعيدة للخضوع ولتمشي خلف خطواته. لذلك رأينا أن هناك تحول نحو نظام عالمي فوضوي، ونحن أيضا لنا نصيبنا في هذه المنطقة، ليس فقط على مستوى مغادرة المنظومات، ولكن الانقلابات، محاولة الانقلاب، وأيضا الحروب الأهلية وما إلى ذلك. لا نريد أن نعود بعيدا إلى التاريخ، ولكن إلى 15 سنة خلت الوضع الذي شهده أفغانستان والعراق ودول أخرى. في خضم هذه المعمعة السياسية قرر الأتراك أو الأكراد بالأحرى أن يحدوا حدو مناطق أخرى. لذلك أقول بأننا نعيش في بيئة خطرة جدا. الشيء الثاني، هناك تدمير على مستوى هذه المنطقة، وكنا نشعر بأن الوضع كان مستقرا وكان هناك سلم وأمن في المنطقة، ولكن الآن هناك زوبعة كبيرة تهز المنطقة وهناك تلاشي للاستقرار. لذلك نحن ندفع ثمن باهظ، والمساعي الكردية للانفصال لم تأتي وليدة الصدفة، ولكن كانت هناك تراكمات وهناك أسباب. كان هناك احتلال في العراق وحرب الخليج في العراق، هذا فسح المجال أمام مساعي الأكراد للانفصال، وأيضا الثورة السورية فتحت المجال أمام الأكراد للانفصال أيضا. هذا لا يجعل هذه مساعي من دون معنى، ولكن هذا يقودنا للتفكير بالأسباب التي أدت إلى هذا الوضع. وضع أيضا خلف الكثير من الضحايا، ولا نريد أن نكون الآن انتقائيين لنتحدث فقط عن الموضوع الكردي. إذا كانت مساعي كردية، هناك بالتأكيد تكلفة كبيرة، ليس لن يدفع الكرد وحده الأكراد وحدهم، ولكن تكلفة للمنطقة ككل. وهناك تاريخ سياسي يجمع الأكراد والفرس والعرب، تاريخ سياسي في أزمة على الأقل منذ حقبة سيكس بيكو. وللأسف الشديد من خلال هذا التاريخ الطويل المفعم بالأزمات، عوضا عن الخروج من هذا الوضع وتقديم حلول سياسية واعدة، سقطنا في منزلقات سيئة جدا وقادت إلى الكثير من التوترات ما بين الفرس والأكراد. والآن المشروع الكردي مشروع فتي، وللأسف لم نتمكن من الوصول إلى درجة النضج المطلوبة، نرى أن دائما المساعي القديمة تعود وتجدد مرة أخرى وتحاول أن تنفرد بالموضوع. أيضا القيادة الكردية آخر موضوع، آخر نقطة. إذا كنا نتحدث عن الأزمة الاجتماعية الجيوسياسية وديمقراطية وسياسية، هناك بالتأكيد أزمة كبيرة. قبل 2.5 سنين هناك تجربة تجمع سوريا والعراق وتركيا، وتم إثبات هذا في الوقت الراهن. تواجد الأكراد في سوريا والعراق، هذه المجموعات التي ثارت وأدت إلى
بلورة لنقل مساعي أو بلورة أحلام مبالغ فيها لتأسيس دولة كردية جديدة، وكان هذا يحيلنا للاعتقاد على أن هناك معاهدة أو اتفاقية سايس بيكو جديدة، وهذا من شأنه أن يعزز الانقسامات ويدفع قيام أي قوة كردية متماسكة داخل الإقليم. وكان هناك أيضا الكثير من النخب السياسية الذين آمنوا بشكل مفرط في هذه الآمال في منطقة دجلة والفرات. أتذكر قبل سنة ونصف حزب العمال الكردستاني في سوريا، ودرعه في سوريا كان ينشط بشكل كبير في المنطقة وتتعلق له الدولة، وهذا حلم كبير ومبالغ فيه. وأي شيء كان يحدث في العراق من قبل الأكراد فكان دائما هذا يرمز إلى تقسيم العراق، وهذا بالتأكيد أضر بالمنطقة بشكل كبير. سيكس بيكو كان يهدف إلى تمزيق المنطقة وإضعافها، وبالنسبة للأكراد كان يعني هذا امتياز ويعبر عن انتصار للجهات التي خرجت فائزة في الحرب العالمية الأولى. وهذه القراءة للأسف عرقلت مجموعة من التحاليل الإيجابية وخاصة التحاليل الكردية، وهذا بالتأكيد يؤثر على المنطقة ويؤثر على العالم بشكل كبير. ولكن كما قلت القضية التركية أو الكردية لم تصل إلى النضج المطلوب، وهذا ما شاهدناه أيضا خلال القرن الماضي. وإذا طرحنا السؤال فالإجابة واضحة، ما نبحث عنه هي المكاسب، وما كسبناه في الحقيقة هو المزيد من المشاكل والمزيد من الانقسامات، وهذا ما رآه الأكراد الآن في هذه المحاولة الجديدة لإنشاء دولة تركية. حان الوقت الآن لإعادة تقييم الأوضاع، تقييم الحركة الكردية وتقييم الأوضاع السياسية في المنطقة وتقييمها في إطار محيطها الدينامي. هناك 4 مجالات يجب أن نهتم بها. في إيران مثلا هناك سكوت تام كما لو لم يكن أكراد هناك في إيران، ويبدو أن نخب الكردية سعيدة بهذا. يتم قتل ومطاردة الأكراد في إيران ولا أحد يتحدث عن هذا، ولكن عندما يحدث شيء مشابه في تركيا فنحن نسمع أصوات تتعالى، وهذه المفارقة لا تجيب عليها القيادة الكردية إطلاقا. الشيء الثاني في تركيا في 2015 حزب العمال الكردستاني نأى بنفسه بشكل كبير عن القضية التركية، وكان هناك توجه نحو التطرف والإرهاب. إذا حاولت أن أشرح هذا فلن أفلح، لأنه ليس من السهل أن نفلح في هذا بعد انتخابات نجحت. في الحقيقة المجموعة التركية نجحت من أن تصبح القوة الثالثة في البرلمان، وبعد ذلك بدأ حزب العمال الكردستاني بالنأي عن القضية الكردية والتوجه نحو التطرف. إذن هذا تحرك غبي
ومما أدى إلى إيقاع الكثير من الضحايا، وما أدى أيضا إلى تأثير على القضية الكردية من الناحية السياسية، وتم تلطيخ القضية الكردية بسبب ممارسات حزب العمال الكردستاني. وكان هذا يحيل إلى ما كان في عهد لينين وماركس وكل تلك الأفكار المرتبطة بهم، وللأسف كما قلت هذا أدى إلى وقوع الكثير من الضحايا. الشيء الآخر، حزب العمال الكردستاني تحول إلى وسيلة لمحاربة تنظيم الدولة، وهم يحبون بشكل كبير أن يكونوا دمية في أيدي الغرب لمحاربة تنظيم الدولة. يتم استخدامهم، وكما صور لنا في الإعلام الحرب الكبيرة للعالم ضد تنظيم الدولة، وكانت قصة جميلة وجيدة. وإذا كان الأمر كذلك الآن انتهى الصراع، انتهت الحرب ضد تنظيم الدولة، وتمت هزيمة تنظيم الدولة، وتم القضاء على تنظيم الدولة. لذلك الآن انتهى دور هذه المجموعات الكردية. لذلك يجب أن يتم حل ونزع هذه المجموعات من المعادلة. وهل سيتم حل هذه المجموعات الكردية؟ هذه كلها علامات استفهام ما زالت مطروحة، وهذا ربما سيؤثر على الأكراد أيضا. وفي الأخير البرزاني وحزبه كان ينعم بالكثير من الاستقرار بعد حرب الخليج، وكانت هناك أيضا أحزاب أخرى، ولكن مع ذلك البرزاني تفرد بالقيادة والزعامة السياسية وتمثيل الأكراد لمدة سنوات طويلة، ومع ذلك كانت لديهم نزعات انفصالية واستقلالية، وكانوا يتحكمون في الكثير من المناطق الغير الكردية، وكانوا يحاولون إلحاقها بالجغرافيا الكردية. كانت هذه المساعي موجودة إلى غاية تنظيم الاستفتاء الأخير، وهذا يشبه كيف قام حزب العمال الكردستاني بتقويض الحزب الكردي الذي أصبح القوة الثالثة في البرلمان التركي. إذن هذا يشبه إلى حد كبير ما قام به حزب البرزاني في كردستان العراق، والمقاربة التي اعتمدها هو الآن رأينا أنه خسر على كل هذه الجبهات، خسر القيادة، خسر الأرض والوحدة، وأيضا كانت له علاقات صعبة مع تركيا ومع أمريكا. وكحصيلة في خضم التوترات السياسية والتقلبات السياسية، القضية الكردية تبقى في مخاض عسير. بالنسبة للمستقبل هذه المواقف لن تتغير، وهذا قد يبدو على أنه خسارة وهزيمة كبيرة، ولكن بالتأكيد ليس انتصار لأي من اللاعبين في المنطقة، وهذا شيء هام جدا. رغم أن هناك فوضى على الأرض، ولكن هذا لا يخلق بيئة إيجابية لأي من الأطراف. ما الذي سيستفيد من هذه الأجواء السلبية؟ هناك قيام بأخطاء كثيرة أيضا. شكرا جزيلا. وبذلك نكون اختتمنا مداخلات المتحدثين الرئيسيين. الآن نتيح الفرصة للمشاركين والحضور لمداخلات أو أسئلة إن وجدت. طبعا للتذكير هذه الجلسة تتعلق بآفاق المستقبل، فهي إذن التركيز الرئيسي على السيناريوهات، على أي أفكار بمقاربات جديدة في التعامل مع المسألة الكردية أو أي احتمالات متوقعة. إن شاء الله سنحاول أن نعطي، يعني لدينا وقت يمكن يقرب من حوالي 40 دقيقة قبل الختام، فنأمل أن يكون كافي لتلقي ملاحظاتكم ومداخلاتكم. سأبدأ من اليمين.
الأخ حواس تفضل. شكرا. أنا يعني أعرض عليكم ما أعتقد بأنه سيحدد الوضع الكردي على الأقل في المدى المتوسط. أعتقد بأن بسرعة أعتقد أن الوضع الكردي أو الرغبة في الانفصال هي أحد منتوجات ضعف الدولة في المنطقة، لأن الدولة الضعيفة التي لا تضمن الأمن ولا تضمن الرفاه، طبعا يعني مثل الزوجة التي لا يضمن زوجها المعيشة والرفاه والأمن تريد الطلاق. فأعتقد بأن المشكلة كلها تكمن في الدولة، ما دامت الدولة في المنطقة ضعيفة لسببين: سبب الاحتجاج الداخلي كما رأينا في الربيع العربي، وكذلك التدخلات الخارجية. أعتقد أن المشكلة الكردية ستظل مشكلة، يعني لأنها ستكون أحد هذه المنتوجات نتاع المجموعات التي تشكل المنطقة التي تريد أن تنفصل، لأنها تعتقد بأن الانفصال أفضل لها من البقاء مع بقية المكونات. الأمر الثاني الصراعات، خاصة الصراع بين العربية السعودية وإيران، هذا كذلك سيجعل الأكراد يدخلون في هذه الاستراتيجيات الصراعية بين الطرفين، كما رأينا السبهان مثلا يريد أن يلعب دور في سوريا مع أكراد سوريا، ولربما كذلك السعودية ترى في أكراد العراق كذلك موازن لإيران. فأعتقد بأن الصراع بين الطرفين سكذلك يجعل الموضوع الكردي موضوعا راهنا أو سيحدده، بالإضافة للتنافس الدولي. الأمريكا لربما سيرون كذلك في الأكراد في سوريا أحد المداخل التحكم في الوضع السوري، وكذلك ممكن في العراق حتى يوازنوا الميليشيات أو الفصائل الشيعية. يعني وهنا الملاحظة أن إيران كذلك يعني باستعمالها للمكونات المذهبية هي في النهاية تعمل على تأجيج كذلك هذه التمايزات داخل المنطقة، مما يجعل كذلك الأكراد يرون بأن تمايزهم هو كذلك أحد الأمور التي تعطيهم أحقية ومشروعية في المطالبة بحقوق سياسية. فأعتقد بأنهم سيظل هذا الموضوع الكردي سيظل أحد عوامل عدم الاستقرار وعدم عدم التكامل داخل المنطقة إلى أن تحل مشكلة الدولة، وكذلك يجد الإقليم توافقات في العلاقات بين القوى المشكلة له، القوى الرئيسية المشكلة له. شكرا حواس. وأظنك في استشهادك تقصد المشكلة في الزوج وليس في الزوجة، حتى لا يسافهم. أنت أظن المشكلة في الزوج يعني وليس في الزوجة فيما استشهدت به. تفضل دكتور خالد. شكرا جزيلا. شكرا للمتحدثين. نعم، أنا أعتقد أن الاستفتاء حقيقة محطة مهمة وفرصة للوقوف على الذات والعكوف على المراجعة، مراجعات حقيقية. نحن لابد أن نعيد قراءة نحن والساحة والآخر والتحولات وموقعنا في هذا محطة مهمة. الأمر الثاني، يعني لا نعتقد أن نعم يا حبذا لو تم الحل في إطار كلي متناسق في جميع المنطقة، هذا مطلوب وشيء يعني منشود. لكن الدول التي تتقاسم كردستان لحد الآن نحن لم نشهد أنهم تعاونوا فيما بينهم في طرح أي حل لهذه القضية بشكل متناسق وكلي. على العكس من ذلك شهدنا تعاونا إقليميا وحدثت اتفاقيات وهناك معاهدات وأحلاف للقضاء على هذه المسألة لا لحلها. تعاملوا معها باعتبارها مشكلة، باعتبارها خطر وعامل مهدد للاستقرار. لم يتعاون، يعني حلف معاهدة سعد آباد في 37، معاهدة حلف بغداد في 55، اتفاقية جزائر في 74، الاتفاقيات الثنائية بين تركيا والعراق كلها كانت حول كيفية القضاء على هذه المسألة، لم يتحملوا مسؤولية الحل. أنا باعتقادي أنه القضية الكردية لها مستقبل واعد. أنا أتكلم عن العراق. الوضع الكردي يتطور ويتعزز يوما بعد يوم. المسألة الكردية في العراق في البداية من البداية إلى عام 1991 تعامل العامل الدولي مع هذه القضية على أنها قضية داخلية. بعد 91 وبعد صدور قانون قرار مجلس الأمن رقم 688 تعاملوا مع المسألة على أنها مسألة إنسانية،
وجعلوا من المنطقة ملاذا آمنا وفرضوا الحظر الجوي ووضعوا يعني خط عرض 36 32 هكذا. ثم بعد 2003 بعد سقوط نظام صدام أصبح للكرد كيان معترف به دستوري فيدرالي، لكن للأسف لم تترسخ أركان الفيدرالية ولم تنجح هذه التجربة في العراق. وكلما يعني هناك معذرة أستاذ للمقاطعة، بس يا ريت لو في 30 ثانية عشان نعطي الفرصة للآخر. في دقيقتين أكمل. لا عفوا بس اختصرها في 30 ثانية لو سمحت. المهم وبعد 2014 أصبح الوضع الكردي في وضع يعني عالمي، يعني اهتمام عالمي بصورة الكرد بقضية العرب بعدما دخلوا في حرب مع داعش، في حرب مع الإرهاب على خط حدود 1050 كيلومتر، وسجلوا حضورا جيدا في هذا الحلف في محاربة الإرهاب. وصورة الكرد عند العامل الدولي وعند أوروبا عند أوروبا صورة جيدة، صورة يعني شعب منفتح، شعب متعدد، شعب متعايش، شعب مسالم، وضع المرأة فيه وضع جيد. يعني الكرد سيكون لاعبين أساسيين في المنطقة، ولكن نحن أخطأنا في أننا استعجلنا في موضوع الاستفتاء، ويعني لم نراعي أولويات العامل الأمريكي وأولويات استراتيجية. شكرا جزيلا. فقط للتذكير يعني هذه الجلسة الختامية، فنأمل تركيز على الأفكار تتعلق بالمستقبل إن شاء الله. تفضل دكتور إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من خلال رؤية حضارية لمصالح المنطقة، يعني أستطيع أن أقدم 3 سيناريوهات نضعهم أمام إخواننا الأكراد. لا شك أن المنطقة العربية منطقة ضعيفة ومتخلفة ومأزومة وتعاني فجوة حضارية كبيرة مع العالم، ومن ثم جميعنا يتطلع للخروج من هذا النفق والبحث عن نموذج، عن بديل، عن داعم. نتمنى أن يكون إخواننا الأكراد أو أمة الكرد، وهي أمة نحسبها أمة نوعية، التاريخ يؤكد ذلك أنها أمة نوعية وقادرة على الفعل والإنجاز. في هذا السياق أنظر وأقدم 3 سيناريوهات. السيناريو الأول يعني أنه هو تحقيق الحلم الكردي الكبير ببناء دولة متكاملة، ولكن دعنا نكون يعني صرحاء. يعني المعطيات ال3 اللي يعرضها أخواننا الأكراد الآن، اللي هي اللغة والجغرافيا والتاريخ والمظلومية، أعتقد أنها لا تكفي لبناء دولة موحدة ولا تقدم جديد، إلا إذا كانت هناك استحقاقات. أعتقد لابد أن يكون هناك هوية سياسية واضحة، هوية اقتصادية واجتماعية واضحة تقدم للمنطقة الجديد، وتقدم يعني الأكراد هم أبناء الأمة العربية والإسلامية في نهاية الأمر. السيناريو الثاني اللي هو العمل على تعظيم المكاسب الحكم الذاتي في ظل الدولة الأم، الدولة القومية الأم الموجودة. الأمر الثالث اللي هو الرضا بالأمر الواقع بس بشكل إيجابي، اللي هو الاندماج الإيجابي في الدولة القومية الأم كأفراد موجودين وكقومية النموذج اللي طرحه الدكتور شنقيطي نموذج جيد جدا وفكرة جميلة وجديدة، ان احنا ممكن مش لازم تكون أمة، يعني مفهوم الأمة يختلف عن الدولة. يعني حتى مفهوم الأمة في القرآن لم يقدم مفهوما أو الأمة السياسية، وممكن تكون أمة موجودة داخل مجموعة دول ويكون لها دور كبير وقيمة مضافة، وهذا ما نأمله. شكرا جزيلا. نريد أن يكون الأكراد قيمة حضارية مضافة للأمة العربية والإسلامية. شكرا لك. خلينا ننتقل للشق الأيسر من القاعة. تفضل دكتور صافي. شكرا جزيلا. حقيقة سمعت أصوات عديدة في هذه الجلسة تتحدث حول الابتعاد عن النموذج القومي الحصري الذي طبعا هو سبب كثير من المشاكل، وهناك طبعا رغبة في البحث عن نموذج آخر. طرحت بعض الأفكار أيضا هنا. أعتقد هنا هذا التحدي، تقديم نموذج يبتعد عن الحصرية القومية وأيضا يبتعد عن الدولة الدينية. أنا أعتقد أن ما ذكره الصديق دكتور محمد شنقيطي مهم على مستوى
تأطير معياري والتذكير باللحمة التي ولدت كل هذه العلاقات الداخلية بين القوميات المختلفة في العالم الإسلامي. لكن النموذج يجب أن يكون نموذج ديني، بمعنى أن الإسلام طبعا أعطى المنطقة جملة تاريخية، جملة من القيم الإنسانية العليا. تحويل هذه القيم إلى نموذج سياسي يتمتع بالدعم والزخم الديني اللي هو أساسي في تطور أي مشروع حضاري صراحة، لكن دون أن يكون النكهة دينية كما رأينا يعني مؤخرا الحركات الإسلامية المختلفة التي تريد أن تدعو إلى حصرية، أيضا حصرية دينية مقابل حصرية القومية، وفهو هذه ردة فعل بالتأكيد. فحبذا، وطبعا هذه مسؤولية من؟ مسؤولية المثقفين والمفكرين الكرد والعرب، يقدموا تصور وفكرة تبعدنا عن التفكير القديم الذي وصلنا بنا إلى هذا المأزق الذي نعيشه جميعا. هذه مسؤولية، وبالتالي لابد من خروج أصوات من داخل كل قومية ترفض هذا التوجه القومي الحصري، كما ترفض التوجه الديني الحصري، وتبحث عن نموذج يحقق المصالح، يحترم الإنسان، يقدم له مجتمع يعني أو نظام سياسي يعطيه حرياته، يحترم كرامته، يسمح له بالتطور. أنا أطلقت عليها في الجلسة الأولى الدولة القانونية، صديقي دكتور عبد الباسط سماها الدولة المواطنة، ممكن نسميها اسم آخر، لكن ما نريده هو دولة تقوم على قوانين يحترمها الجميع وتحترم الإنسان. وشكرا. تفضل. Well, thank you. Again, I'm John Balud, Ambassador, Republic of Liberia. I've heard over the past 2 days. خلال اليومين الماضيين تحدث الكثيرون حول الحوار وضرورة تفادي العنف، وأيضا تفادي المقاربات الشعبوية وتفادي التطرف اليمين. نعم، أنا أتفق مع كل هذا، ولكن السؤال الآن ما هو وضع الحوار الذي ينشده الأكراد سواء في سوريا، في العراق، في إيران، في تركيا؟ هل ينفون أو هل هناك عدم اتفاق حول ماهية هذا الحوار؟ هل هناك اتفاق على الاستقلال والانفصال لكل هذه المكونات التركية في مختلف هذه الدول؟ هناك انقسام حول الإطار الزمني للوصول إلى هذا الهدف، هدف الاستقلال والانفصال. هذا بالتأكيد سيبقي مجالا من المرونة على مستوى الحوار من أجل المستقبل. هل هذه الدول تتحدث كلها نفس اللغة؟ أقصد بذكر الدول المعنية بالقضية الكردية. إذا كان الحال كذلك فهناك مقاربتين في المستقبل. أول شيء حديث مشترك وتحدث بلغة واحدة، ورفض قاطع لتأسيس دولة كردية مستقلة على حدود هذه الدول. وفي هذا الإطار يجب أن نقدم لهم بديلا وخيارا آخر. إذا كانت لهذه الدول مقاربات أخرى فسيكون ربما من الجيد أن يتعاملوا بشكل آخر مع الأكراد حتى يعطوا نبرة نحو المستقبل. شكرا. Thank you very much. مجموعة من الخطوات هي مهمة في اعتبار تجنب انزلاق الوضع في كردستان إلى العنف. يقال أن العنف يولد العنف، فإذا نظرنا إلى هذه الردود التي نتجت عن إدارة الصراع في بغداد والتسارع الأمني والحلول الأمنية، إذا تجنبنا أو أردنا تجنب انزلاق الوضع إلى العنف، أرى
مجموعة من الحلول يمكن أن توضع في طائرة الحلول المتوافق عليها. أولا احترام الحق الدستوري والحق الديمقراطي في أن يعبر الشعب عن رغبته. قد يكون نتيجة الاستفتاء متوافق عليه. ثانيا التفاوض والحوار، أنه هذا التفاوض والحوار هو الذي قد ينتج ذلك الحق الديمقراطي الذي سيمارس. الأكراد لا بد لهم من هزيمة مخاوف الإقليم أولا إذا أرادوا دولة كردية. لا يمكن أن تنتج دولة كردية في كردستان حتى بموافقة عراقية داخلية إذا كانت إيران وتركيا تتوجسان من قيام تلك الدولة. أخيرا التوافق الكردي الداخلي مهم. لا يمكن أن تدعو إلى قيام دولة في كردستان إذا كانت أطراف النزاع السياسي الداخلي غير متوافقة في كردستان نفسها، والتوافق الداخلي العراقي أيضا مهم. احنا بالنظر إلى تجربة جنوب السودان التي تكلمنا عنها سابقا نرى أن التوافق السياسي لكل القوى السياسية السودانية كان مهما في وجود تقرير المصير، ثم التوافق الداخلي في جنوب السودان كان مهما ودافعا للوصول إلى الاتفاق. شكرا. شكرا جزيلا. تفضل دكتور. شكرا دكتور. أنا يعني بالبداية بس أحب ونبه على أنه فكرة الدولة لكل الكرد في المنطقة هذا أمر غير مطروح. يعني أنا لا مطروح كرديا ولا مطروح كأي سيناريو أنا عندي ملاحظة حول قصة بناء الأمة للدكتور الشنقيطي، وكذلك بعض الملاحظات اللي عبر عنها الدكتور عبد الباسط. يعني عمليا أنا أعتقد أو هكذا التاريخ، الذات الكردية عمليا استيقظت في أواخر القرن التاسع عشر، في اللحظة نفسها اللي شهدت يقظة العرب بتعبير جورج أنطونيوس يعني. والكرد يؤرخون لصدور جريدة كردستان 1898 باللغة الكردية كأول لحظة بالوعي القومي الكردي. وعمليا منذ تلك الفترة شهدنا ديناميكيات ثقافية لبناء الأمة. وأحد أهم الأكاديميين بالعالم اللي عمل على المسألة الكردية الأنثروبولوجي النرويجي مارتن فان بروينسن كتب عن بناء الأمة لدى الكرد. لكن حقيقة مسألة الدولة أنا أعتقد هي تختلف عن قصة بناء الأمة. المطروح هو أمة كما تتجسد في دولة، وليس أمة بمعنى الروابط الثقافية. عندما ندخل في قصة الروابط الثقافية هناك إشكال. يعني اللي صار تحديدا في العراق جرى اختزال الهوية الكردية باعتبارها الهوية المنادية باستقلال كردي، وجرى فصل كل من اختار العمل كأكراد ضمن الدولة العراقية باعتبارهم ليسوا معبرين عن مشروع كردي. يعني تعرفون أو لا تعرفون أنه بكر صدقي مثلا كردي، الجنرال العراقي الشهير، لكن بكر صدقي لا يكتب في السرديات والمرويات الكردية باعتباره كرديا. هذا عمل الحركة القومية الكردية التي اختزلت المشروع الكردي بمشروع الاستقلال. عندما ندخل في قضية الثقافة هناك قضية معقدة جدا. أنا أعتقد 35 مليون كردي في المنطقة، هناك إشكالات حتى أكبر مما لدى العرب في داخل العراق. مثلا على سبيل المثال عندما نتحدث عن ما صارت فرصة عن الانقسامات الجهوية والانقسامات ذات الطابع اللغوي، هناك لهجات في أحيان كثيرة تعيق التواصل بين الكرد بين هؤلاء ال 35 مليون، بمعنى أنه ما مطروح الآن هو دولة أو وضع خاص للكرد كما يتجسد في دولة، لأنه قضية البناء أو الروابط الثقافية لهذه المجموعة الثقافية الكرد هي قضية أكثر تعقيدا. شكرا. دكتور شرقاوي. من حسنات هذه الندوة أننا أتينا برؤى محددة حول المسألة الكردية، والآن نغادر ولدينا أسئلة أكبر حول مستقبل النظام العربي الشامل في المنطقة ضمن جدلية الفكر والواقع في محاولة جديدة الآن لتركيب نسق سياسي ملائم relevant political paradigm.
تعالوا نرجع إلى الوراء خطوتين أو ثلاث لنتساءل خطوتين نتساءل عن الصورة الكبرى يعني، ونحن نناقش المسألة الكردية بكل تشعباتها. أجدني أفكر في طبيعة الفلسفة السياسية التي نستند إليها الآن في تفكيك العلاقة بين إرادة أغلبية عراقية مثلا وأقلية شيعية ضمن منطقة دعونا نسميها من الخليج إلى المحيط، أو بشكل مختصر منطقة الخليط، حتى لا نغبن أصدقائنا الأكراد والبقية الأقليات ضمن تسميات الدول العربية أو الإسلامية أو شرق أوسطية. من حيث ندري أو لا ندري، أعتقد أننا نحن في يعني بنيتنا التفكيرية نتبنى حداثة كما تخيلها إيمانويل كانت عام 1881 عندما ركز على قضية الحرية، حقوق الإنسان، وأيضا إما الفصل أو على الأقل تنظيم العلاقة بين الدين والدولة. فأعتقد أننا الآن نحاول أن نخلط بين هذه الرؤية الحداثية ربما المستندة إلى فكر إيمانويل كانت وغيرهم من الأوروبيين، وأيضا تلك الأنثروبولوجيا السياسية التي تمعن في العشائرية وتمعن في العلاقة غير المتوازنة بين مركزية الأغلبية وطموحات الأقلية. نحن أيضا نطمح في هذه الندوة إلى استشراف الآفاق المستقبلية للمسألة الكردية باعتبارها الأقلية الأكثر إلحاحا الآن، وأعتقد أن باب الأكراد يفتح بوابات الأمازيغ وبوابات أقليات أخرى في المنطقة. إذن نحن في منطقة الخليط نحن نحاول أن نؤسس لحداثة سياسية من رحم الصيرورة التاريخية والثقافية في مجتمعاتنا. الآن هل نخرج من هذه البنية التفكيرية أو بنية التفكير الحداثية التي نتبناها من حيث لا ندري، وأيضا كيف نضفي العنصر المحلي والعنصر الأنثروبولوجي من الناحية السياسية. فأعتقد يعني الآن أود أن أحرض زملائي في القاعة وربما حتى بعض الباحثين في جامعاتنا العربية على التفكير جديا. هل نحن نستطيع الآن في بلورة فلسفة سياسية متسقة مع ذاتها، منسجمة مع تحدياتنا، وأيضا تأتينا بالأجوبة على هذه التساؤلات الملحة؟ فأعتقد الآن أن القيمة الفكرية لهذه الندوة هي ما أفضل ما يمكن أن نقدمه إلى أنفسنا وإلى بقية الباحثين. شكرا دكتور سيدي. رحم عندي سؤالان، سؤال لعبد الباسط السيدة وسؤال آخر لعلي السرزعيم في أربيل. سؤالي لعبد الباسط السيدة هو علي السرزعيم في أربيل صح؟ في طهران. بالنسبة لي عبد الباسط السيدة، الباسط نحن لم نتفاجأ من موقف العراق ولا من موقف تركيا ولا من موقف إيران، لكن اللي فاجئني هو موقف الأوروبيين اللي يرفعون دائما شعار تقليل المصير. ليش هذا السكوت المطبق على كأنهم الاستفتاء لما حصل صار محظور بالنسبة لهم؟ بالنسبة لي سؤال علي السرزعيم، أسأل يخيل إلي أن الأكراد بهذا الاستفتاء أن أربيل حرقت كل المراكب، هل هنالك ماذا بقي للتعايش؟ ما هو رؤيته للتعايش المستقبلي بين كردستان وبين بغداد؟ وشكرا. بشير. شكرا. قبل كم سنة لما بدأ عبد الله أجلاني يتحدث بلغة مختلفة عن اللغة التقليدية السابقة للبي كي كي، أنا سألت أحد الأصدقاء يعني ما الذي جرى للرجل، فقال لي أنه يبدو أنه قرأ كتاب ديفيد فرومكن سلام ما بعده سلام، وتأثر بالرواية رواية فرومكن للحرب العالمية الأولى. طبعا كتاب فرومكن كتاب رديء ولكنه مفيد على كل حال. الذي حدث، النظام الذي ولد في هذه المنطقة هو ليس صنيعة أي من شعوب هذه المنطقة، ليس من صنيعة القوميين العرب ولا صنيعة القوميين الأتراك ولا صنيعة القوميين الأكراد. يعني ليس هناك وقت لرواية كيف بدأ هذا التصور لسايكس بيكو، ثم لم يكن هناك، لم تؤخذ شعوب المنطقة ولا مصالحها ولا صوتها في الاعتبار على الإطلاق. الذي أخذ في الاعتبار هو مصالح الدول الثلاث الرئيسة،
روسيا وفرنسا وبريطانيا. وهذا النظام والدول التي ولدت منه لا تليق بهذه الشعوب. النظام العراقي لا يليق بالعراقيين، النظام السوري لا يليق بالسوريين. في هناك تراجعات خطيرة في تركيا على كل المستويات. أنا أعتقد أن المستقبل في المسألة الكردية لابد يعني أن يسير على مستويات ثلاث. المستوى الأول أن يكون هناك نضال حقيقي، الأكراد ينخرطوا في نضال حقيقي في كل الدول المتواجدين بها من أجل بناء دولة تليق بشعبها، سواء في العراق وفي إيران وفي سوريا أو في تركيا. المسألة الأخرى أنه ينبغي النضال من أجل تغيير هذا النظام الإقليمي الذي لا يوفر حل ليس فقط للمسألة الكردية، ولا يوفر حل لسؤال الإسلام في المجال العام للدين، لا يوفر حل للمسألة الطائفية، لا يوفر حل لمسألة الفقر، في مسائل كبرى حتى أكبر بكثير من المسألة الكردية. هذا النظام الإقليمي لا يوفر حلا لها. ولكن طبعا أنا مدرك أنه لا يمكن الاستجابة لمسألة الهوية بالخطاب الوعظي، لا يمكن إلغاء الهوية الكردية الآن. الهوية الكردية، مسألة الهوية ليست ريفيرسبل، يعني هي تطور في التاريخ الإنساني، وبالتالي لابد من الاستجابة لمتطلبات الهوية. وأنا أشيد سأذكر يوما أنه عبد الباسط سيدة في 23 من نوفمبر 2017 استخدم أو طرح مصطلح الجامعة الكردية. ربما هذا هو الطريق للاستجابة لمسألة الهوية. شكرا جزيلا. محمد. شكرا جزيلا لكم جميعا. في اعتقادي أيضا أن موضوع أزمة الأقليات في عالمنا العربي لها بعد فكري، وهو أنه مسيطر على فكر الأقليات جميعا، سواء كانت أقليات عرقية أو دينية أو مذهبية، هو الفكر الأقلوي الذي يهدف إلى أن الخلاص هو خلاص فردي، في حين أن لو حدث تغير فكري لدى هذه الأقليات من مسألة الخلاص الفردي إلى الخلاص الجماعي أو الجمعي، فبالتالي نستطيع أن نحشد كل هذه الفسيفساء جميعا وكل هذه الأقليات والأعراق المختلفة صوب هدف واحد يريد الخلاص للجميع وليس الخلاص الفردي، وهو يعني يتجه صوب إعادة تأسيس الدولة الديمقراطية القادرة على إدارة كل هذه الأنواع من التعدديات الدينية والعرقية وما إلى ذلك، حتى نخلص مرة واحدة من أن يكون للشيعة خلاصهم الفردي على أساس تميزهم المذهبي، والأكراد خلاصهم الفرد على أساس تميزهم العرقي، والأقباط في مصر على أساس تميزهم الديني، وهكذا. فلنتحول جميعا إلى الخلاص الجمعي. شكرا جزيلا. كنت أود يعني أن نسمح لهذا النقاش أن يمتد فعلا بدأت يعني كثير من الأفكار الجيدة والممتازة تبرز، ولكن يعني لضيق الوقت أنا سأعطي زميلنا عبد القادر فايز دقيقة واحدة. يعني المذيعين لهم القدرة على اختصار. أنا أقل من دقيقة دكتور. أي تفضل. فقط أريد أن أهبط بالنقاش بشكل سريع من مساحة الاستراتيجية إلى مساحة التبسيط. سعدي الشيرازي وهو شاعر مسلم وإسلامي وإيراني وفارسي، يعني بإمكان أن تصنفه في كل هذه المساحات، يقول: عندما تفشل وتعود مرة أخرى لتنظر إلى نفسك في المرآة ستجد نفسك بأنك لست جميلا، لأن الفشل سيطغو عليك. في تلك اللحظة اتخذ قرار حكيم ولا تكسر المرآة، لكن ابدأ من جديد وغير نفسك. الآن الأخوة الأكراد وهم لديهم مشروع صادق، أنا تقديري يجب أن يقفوا أمام المرآة. هناك 3 أسئلة رئيسية للإجابة عليها. ماذا نحن؟ هذا منطق الديموغرافيا. ماذا نحن كأكراد
هل الكردي الموجود في شمال مثلا إيران يستطيع أن يتفاهم كرديا مع الكردي الموجود في كردستان؟ بالتأكيد لا، لأن هناك حديث بلغتين مختلفتين تماما وهم أكراد. كذلك السؤال الثاني، من نحن كأكراد؟ وهذا المنطق يجب أن يعم، يعني ويجب على الأكراد أن يجيبوا على هذا السؤال بالدرجة الأولى في مساحة الفسيفساء الموجودة. أخيرا، ماذا نريد كأكراد في المستقبل؟ أعتقد الوقوف أمام المرآة بشكل تبسيطي بعيدا عن الاستراتيجية عند الأكراد أنفسهم، الإجابة على هذا السؤال ربما يكون الخطوة الأولى في صناعة الهوية الواقعية والحقيقية والموضوعية المقبولة من قبلنا نحن العرب قبل أي شعوب أخرى موجودة في المنطقة. وشكرا. شكرا جزيلا. أيضا هنالك طبعا أثناء هذا التفاعل هنالك أيضا تفاعل عبر منصات التواصل الاجتماعي. دعوني فقط أخذ سؤال وصلنا عبر الفيسبوك من السيد مصعب عبد العظيم، بيسأل عن مواقف الدول الإقليمية تحديدا تركيا طه وإيران في مسألة استقلال إقليم كردستان وتأثيراته على المدى الاستراتيجي، وكيف تنظر هذه الدول إلى المسألة الكردية في إطار التوازنات الإقليمية والدولية مستقبلا. شكرا لكم على كل هذه المساهمات والأسئلة، ودعوني يعني أخذ تعليقات ختامية من المتحدثين الرئيسيين، وأبدأ بالسيد فريد أساسيرت من أربيل. يعني لو تعطينا تعليقاتك الختامية على هذه المداولات مشكورا. شكرا. أنا أعتقد أن هذه المداولات يمكن الاستفادة منها كثيرا. أعتقد أننا أيضا بحاجة في كردستان إلى إعادة تقييم السياسة السابقة. نحن أيضا بحاجة إلى تحديث المشروع القومي الكردي على أسس جديدة يمكن أن تتضمن أسسا مثل المصلحة والديمقراطية والتنمية. أتصور أننا في العراق بحاجة إلى تعزيز مقومات الدولة الوطنية، بحيث أن هذه الدولة يمكن أن وتتمكن أيضا من تحقيق المساواة وإلغاء أو عدم يعني إلغاء الإحساس بالغبن التاريخي الذي تشعر به بعض المكونات العراقية في الظروف الحالية. ولكن في نفس الوقت يجب أن نؤكد أيضا أننا في الوقت الذي نطالب بدولة وطنية في العراق، فأتصور أنه نحن أيضا في الإقليم بحاجة إلى إقليم وطني على غرار الدولة الوطنية، يمكن أن يقوم على أساس تجاوز التحزب والقبلية والمناطقية. أعتقد أن هذه الظروف هي ظروف مساعدة بالنسبة للأكراد لمراجعة كل سياساتهم السابقة في علاقاتهم الداخلية، علاقاتهم مع بغداد، علاقاتهم مع المكونات العراقية ومع دول الجوار أيضا. شكرا جزيلا السيد فريد. ننتقل إلى دكتور محمد مختار الشنقيطي. هنالك بعض الأسئلة والتعليقات، لو توجز لنا في 3 دقائق نكون من الشاكرين. شكرا جزيلا. أشكر الأستاذ الكبير عبد الباسط. أعتقد أنه عبر عما كنت أريد أن أقول بلغة أفضل، لأنه سياسي وأنا شاعر. قضية الرابطة الكردية أو إيجاد صيغة، وهنا أشير إلى ما أشار إليه الدكتور حيدر، القضية ليست ثقافية بحتة ولا سياسية بحتة. أنا أعتقد أن المسألة الكردية هي قضية غير تقليدية وتحتاج حل غير تقليدي. فما تحتاج هذه المسألة ربما منزلة بين المنزلتين، بين بناء الهوية السياسية وبناء الأمة الثقافية في الوقت ذاته. كيف سيكون ذلك إذا كنا نتحدث عن المستقبل من الناحية العملية؟ أعتقد أن إشارة الأستاذ عبد الباسط إلى الرابطة الكردية، وأنا مع الأستاذ بشير في الإشادة بهذا، ثم إشارته إلى أن الدول نفسها مفروض أن تكون جزءا من هذا الحل، جزءا إيجابيا. أنا أعتقد أن المنطلق
العملي لهذا أن تتقدم النخب الكردية بحل المسألة الكردية وليس لمسألة كردستان العراق فقط. مرة أخرى القضية الكردية هي أولا وقبل كل شيء هي قضية تركية في رأيي، يعني بحكم الجغرافيا والديموغرافيا. فالنخب الكردية لو قدمت تصورا إقليميا، حلا إقليميا للمسألة الكردية ولو حل مؤقت، ودعت هذه الدول إلى كلمة سواء من السعي مشترك لإنقاذ هذا الإقليم من المصائب. نحن نريد أن ننقذ أنفسنا وننقذكم في نفس الوقت. فأعتقد أن هذا سيكون هو المدخل الأفضل لصياغة رؤية كلية إيجابية للموضوع. طبعا تحول هذا سيقتضي، ومرة أخرى لإشارة عبد الباسط، تحول الظاهرة الكردية إلى جسر بدلا من أن تكون سدا. المطلوب أن يكون الأكراد صلة وصل وليسوا أداة قطيعة في منطقة تعاني من تقاطعات كثيرة، وأعتقد أنهم مؤهلون لهذا حتى ثقافيا وتاريخيا. نحن نعرف أن أغلب علماء الأكراد كتبوا في الماضي كتبهم في التاريخ الإسلامي كتبوها باللغة العربية وبالتركية وبالفارسية، يعني إضافة إلى الكردية. فالظاهرة الكردية هي تاريخية، هي ظاهرة تواصل وليست ظاهرة قطيعة حقيقة، لولا أننا نعيش بعقلية التمايزات القومية الحصرية المعاصرة. العالم لم يعد يعيش في عام 1916، العالم يعيش في عام 2017. فنحن أنا أعتقد أول ما نحتاج التحرر من عقلية الحرب العالمية الأولى. نحتاج أن ندرك أن ما يجمع الكرد والعرب والترك والفرس أكثر مما يجمع الألمان والفرنسيين والإيطاليين والشعوب التي كانت تذبح بعضها البعض من 60 سنة، وهي الآن تستظل بمظلة الاتحاد الأوروبي. هنالك حاجة إلى فضاء مفتوح يعترف بالهويات المتعددة. وهنا أشير إلى صديقي الدكتور لؤي صافي، أنا لا أدعو لنموذج ديني حصري، أنا أدعو لفضاء حضاري مشترك، والإسلام باعتباره أهم مكون في هذا الفضاء الحضاري المشترك مهم جدا كيف من غلواء التطرف القومي الذي كاد يدمر هذه المنطقة. دول كثيرة تعيش الآن بسلام وهي متعددة الهوية، كندا، سويسرا، اندونيسيا، ماليزيا، جنوب افريقيا، الهند، سريلانكا، الأمثلة. حتى بعض الباحثين الآن أصبح يصنف الاتحاد الأوروبي دولة واحدة متعددة القوميات، عمليا هو أصبح يشبه ما يكون بدولة واحدة. أعجبني ما أشار إليه الأخ من أربيل إلى أنه هنالك نوع من الاستبطان الذات ومراجعة الذات والبحث عن مراجعة جديدة في الثقافة السياسية الكردية، وأتمنى أن تتسم هذه المراجعة برؤية مرة أخرى برؤية كلية تأخذ في الاعتبار مأساة المنطقة كلها وحاجة المنطقة كلها إلى حلول. وشكرا. شكرا جزيلا. فرصة للأستاذ عبد الباسط. شكرا جزيلا. طبعا بالنسبة للموضوعات التي أتت أعتقد أنها تصلح بأن تكون محاور لأبحاث قادمة، لكن ملاحظة الأخ خليل بالنسبة لي الحل الإقليمي للمسألة الكردية، لأن المسألة الكردية في نهاية المطاف لها بعد إقليمي أساسي. أي عمل أو أي حل لابد أن يكون هناك توافق إقليمي وبصورة إيجابية، يعني بمعنى أن نقوم هناك مشكلة قائمة، هذه المشكلة وهناك مشكلات أخرى كثيرة أشار الدكتور بشير إلى ذلك. المسألة الطائفية على سبيل المثال يعني باتت مشكلة معقدة، ما لم تتوافق الإرادات الإقليمية لتجاوز هذه المشكلة ستكون الأيام القادمة صعبة وصعبة جدا، وربما أصعب وأكثر قتامة من الأيام التي مضت بكل أسف. طبعا نحن بحاجة إلى حوار مستمر، نحن بحاجة إلى الحوار العربي الكردي أعتقد أنه قد انطلق بين النخب الأكاديمية الثقافية، وربما نحن بحاجة إلى حوار تركي
كردي بين النخب الكردية. لابد أن تكون هناك جهود في هذا الإطار. إيرانيا ربما المسألة صعبة لأن النظام الإيراني نعرف جميعا كيف تجري الأمور، والوضع الكردي هناك معقد، أشار إلى ذلك الأخ طه. والكرد هناك يعانون من الاضطهاد القومي والمذهبي في الوقت ذاته، يعني هذه مشكلة مركبة أيضا. لابد السؤال يعني حول ما هو الموقف الأوروبي، لماذا الأوروبيون يعني بمعنى سكتوا أو بمعنى لم يتخذوا موقفا بخصوص الاستفتاء. أعتقد أننا على المستوى العالمي نواجه أزمة قيمية كبرى، يعني ليس بالنسبة لاستفتاء كردستان، بالنسبة للوضع في سوريا. يعني يوم أمس كنت في يعني لقاء مع مجموعة من الباحثين السويديين، تناولنا هذا الموضوع. الموضوع كان يعني بمعنى كيف سنقبل برئيس وهو مسؤول عن قتل حوالي 1,000,000 إنسان سوري من الطرفين، يعني من الجهة الأخرى أيضا هم أبناء سوريا في نهاية المطاف. طيب هذا الشخص هو مسؤول عن قتل 1,000,000 إنسان، مع ذلك يحاولون إقناعنا بأننا سنقبل به، علما أن رئيس الوزراء في السويد أو غير السويد إذا ثبت بأنه لم يدفع رسوم التلفزيون لابد أن يستقيل، لابد أن يستقيل. يعني الصورة معكوسة. هذه أزمة نعاني منها بطريقة يعني نفاقية إذا صح التعبير. بالنسبة للحل، أعتقد أن الحل يتمثل في الدولة الوطنية، لكن الدولة الوطنية لابد أن تكون كل الأطراف متوافقة على هذا الأمر. لا يمكن أن نطلب من الكردي أن ينصاع للدولة الوطنية في حين أننا نستغل هذا الشعار للانقضاض على حقوق المكونات ضمن هذا البلد أو ذاك. وشكرا. طه. Thank you. I mean, I didn't get any question, I believe so. أنا في آخر المتحدث لدي بضع نقاط فقط. أحاول أن أعطي الصورة عن الديناميات وبما قلته. وفي هذه الوضع الحالي أعتقد نتحدث عن القضية الكردية للسنوات القادمة، بل أن الموضوع الرئيسي سيكون القيادة الكردية إن وجدت، وعن دينامياتها وخصائصها وكم حقيقية هي، وإلى أي مدى تمثل الشعب الكردي. فمثلا لو لم يكن هناك قضية كردية كعنوان هذا المؤتمر، لا أعرف كم مرة شاهدنا أو سمعنا تدخل كردي في مثل هذه المؤتمرات في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا وغيرها، حيث يكون الموضوع الرئيسي والشرق الأوسط. أستطيع أن أقول لكم أبدا ولا واحد. وبالتالي هناك تغريب كردي في المنطقة. أحد أسباب ذلك ما أصدره البلدين والأطراف يغربون الأكراد، ولكن يبدو أن القيادة الكردية تحب أن تتغرب عن الطرق الثقافية، وبالتالي نسوا أن يتحدثوا إلى الأطراف المختلفة في المنطقة. الأستاذ عبد الباسط قال أن ذلك استثناء، هذا استثناء. الأستاذ عبد الباسط هو الاستثناء. عادة لو أن عند التقاء بأي من النخب الماركسية الكردية لا يكون لديه كثير من الكلام ليفهم ما يحصل. هذه صدمة كبيرة. هذه القيادة الكردية لابد أن يعاد تقييمها، وأنا أعتقد أنهم لا يمثلون تمثيلا حقيقيا للأكراد. هم يمثلون الأكراد عبر أزمات مؤقتة مثل الاحتلال في العراق، الانتفاضة في سوريا، مما أعطاهم انفتاحا سريعا ليدعوا أنهم يمثلون الأكراد. لكن تصوروا أن أكبر سكان الأكراد يعيشون في تركيا، وهذا قد يكون مادة واقعية مهمة لكنها مهمة. ومرة أقول أن أكبر السكان الأكراد يعيشون في تركيا، وأن ما يسمى بالتمثيل
من مجموعة تسمى نفسها حزب العمال الكردستاني لا علاقة لها بالإخراج العاديين في الشارع، وبذلك نتيجة الصدمات والحروب الحرب الأهلية والإرهاب وقمع الدولة وما ذلك من أسباب جعلتهم متوفرين لما يسمى بالتمثيل الأكراد. إذن الأزمة موجودة هناك، كما أن ذلك بعد هذا الاستفتاء ثبت أن اتخاذ القرارات لا يتعمل بشكل جيد، وأن القرارات التي تتخذ ثبت أنها غير واقعية تماما ولم تأخذ نظر بالاعتبار الحقائق الجغرافية السياسية. وكما قلت في نهاية محاضرتي أن هذه الإخفاقات لا ينبغي أن تعتبر أنها نصر للطرف الآخر، كلا أنه نصر لبقية الأطراف. إذا هناك إخفاق فذلك سيكون كلفة يتحملها الجميع، ومن الأفضل لجميع الأطراف من ذلك تركيا وإيران والأطراف العربية الأخرى أن يعتبروا هذا الإخفاق هو جزء من إخفاقهم هم أيضا، وليس التعامل مع الأكراد والكيان الكردي. آمل أن هذا يحصل على زخم في المستقبل. شكرا جزيلا للسيد طه. كنا نود أن نأخذ معنا السيد علي سير زعيم، ولكن عرفت أن لحاجة ملحة تم استضافته أيضا من قبل زملائنا في القناة. احنا نقدر هذه الظروف لأنه نعقد هذه الندوة في ظل أوضاع أيضا في المنطقة متسارعة، فيبدو أنه أخذ لموضوع آخر فللأسف افتقدناه، ولكن نشكره جزيلا على مساهمته معنا في الجزء الأول من هذه الجلسة. شكرا جزيلا للمتحدثين السيد طه أزهان، السيد عبد الباسط سيدة، والسيد الدكتور محمد مختار شنقيطي، والسيد فريد السرد من أربيل. وشكرا جزيلا لكم على كل مداخلاتكم ونقاشاتكم. فقط قبل أن نختتم هذه الجلسة وهي الجلسة الأخيرة، أود أن أتقدم بجزيل الشكر باسم مركز الجزيرة للدراسات لكل الذين أسهموا في نجاح هذه الندوة. بالتأكيد مساهمات كل المتحدثين في الجلسات الخمسة، الزملاء الذين تولوا إدارة هذه الجلسات، مساهماتكم جميعا كمشاركين بالحضور أو بالنقاش وبالأسئلة كانت سببا حقيقيا في نجاح هذه الندوة. أنا بالنسبة لي النجاح الأهم بالنسبة لهذه الندوة هو يعني الهدف الأساسي الذي نظمنا هذه الندوة من أجله، هو إثارة هذه القضية باعتبارها قضية مركزية تتعلق بمستقبل هذه المنطقة واستقرار هذه المنطقة ورخائها، وبدون تناولها لا يمكن أن نتفادى التبعات التي تترتب على هذه القضية. أعتقد إذا نجحت هذه الندوة مرة أخرى في وضع هذه القضية أمام المتابعين سواء كان في الرأي العام أو حتى صناع القرار، وإذا نجحت هذه الندوة في إثارة بعض الملاحظات عن الطريقة التي يتم بها التعامل مع المسألة الكردية في مختلف البلدان، إذا كانت نجحت هذه الندوة أيضا في تقديم بعض الأفكار والمقاربات الجديدة، أعتقد هذا هو ما هدفنا إليه. طبعا بكل تأكيد هنالك لدينا فريق يقوم بتلخيص أعمال هذه الندوة وإتاحتها كوثيقة لمداولات هذه الندوة في عدد من المشاركين، لديهم أوراق مكتوبة ستضمن في هذه الوثيقة، والمناقشات الأخ الدكتور سيدي أحمد معه فريق بحثي سيتولون إصدار هذه الوثيقة. المداولات هذه غير أنها نقلت على الهواء مباشرة عبر الجزيرة مباشر وعبر منصات التواصل الاجتماعي في الفيسبوك ويوتيوب وتويتر، وهنالك تفاعل كبير حول هذا الموضوع، ولكن كل المقاطع الفيديو المتعلقة بهذه الندوة أيضا ستبقى مسجلة ومتاحة للجمهور وللمهتمين وأن يتبادلوا وأن يحصلوا على هذه النقاشات العميقة والمفيدة فيما يتعلق بواحدة من أهم قضايا المنطقة. وأكيد الملاحظات التي أبديتموها قادتنا بالضرورة للتفكير في قضايا أعمق وأكبر من مجرد المسألة الكردية. هنالك حديث كبير عن مسألة الدولة القطرية أو الدولة القومية في هذه المنطقة، هنالك حديث عن النظام الإقليمي وضرورة إصلاحه، فأعتقد أن هذه مؤشرات مهمة لنجاح هذه الندوة.
فشكرا جزيلا لكم جميعا على هذه المساهمة. ولكن قبل أن أرفع الجلسة لابد أن أقدم أيضا شكري وتقديري لكثير من الجنود المجهولين الذين أسهموا في إنجاح هذه الندوة. هنالك يعني لابد من الإشادة بزملائنا في الجزيرة مباشرة الذين حرصوا على نقل فعاليات هذه الندوة طوال اليومين، زملائنا في قطاع التشغيل والتكنولوجيا بشبكة الجزيرة، لأنهم أسهموا حقيقة بشكل كبير جدا في كل الترتيبات الداخلية. إدارة الإبداع، الخدمات العامة في شبكة الجزيرة، أيضا لا أنسى زملائي في مركز الجزيرة للدراسات الأخ الدكتور عز الدين عبد المولى وزملائه في إدارة البحوث، بالإضافة للزملاء في قسم النشر الأخت مي وفريق العمل في قسم النشر، والأخ محمد عبد العاطي مع الزملاء في قسم العلاقات، والأخ عامر مع الزملاء المعنيين في إدارة أو قسم التنسيق والعلاقات. أيضا لابد لي أن أسجم الشكر لزملائنا في الإدارات المعنية بوزارة الداخلية الذين ساعدونا كثيرا في إجراءات تنظيم هذه الندوة، فلهم الشكر والتقدير. شكر والتقدير أيضا للصحافة المحلية وسائل الإعلام الأخرى غير مؤسسة الجزيرة الذين يساهموا أيضا في نقل فعاليات هذه الندوة وتغطيتها من خلال تقاريرهم المكثفة. شكرا جزيلا لفريق الترجمة الذي ساعدنا كثيرا في التواصل، ولا يفوتني أيضا أشكر الذين ساعدونا بالترجمة من اللغة التركية إلى اللغة العربية، لأن لدينا أيضا مداخلات باللغة التركية. شكرا جزيلا لكم جميعا بمساهمتكم. كانت هذه الندوة في تقديري ناجح وامتداد للندوة الأولى التي انعقدت قبل حوالي 5 سنوات. نأمل أن تستمر اهتماماتنا بهذه القضية إسهاما في تقديم وعي أعمق بها وفتح مجال لتقديم اقتراحات وأفكار تسهم في حلها. لا يسعني إلا أن أتمنى لكم يعني الذين قدموا من خارج طيبة إقامة فيما تبقى لكم من أوقات معنا في الدوحة. للذين شاركونا من داخل الدوحة شكرا جزيلا مجدد لكم على الحضور، ونتمنى أن نراكم في ندوات أخرى إن شاء الله قريبا. وشكرا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا. الآن أعتقد الجلسة انتهت وممكن تتفضلوا تناول طعام الغداء. شكرا.